يولد الأمان من رحم العلم والدقة، مشكلان نسيجا متينا من الكفاءة والجودة. إنها المختبرات العسكرية لمراقبة الجودة، ميادين مصغرة لكشف العيوب والنواقص، ضمانا لجودة لا تشوبها شائبة، من خلال الرقابة المخبرية على جميع المواد الغذائية والمهمات والملابس العسكرية التي تستخدم من قبل القوات المسلحة الأردنية والأجهزة الأمنية وغيرها العديد من مهام مراقبة الجودة. تعمل المختبرات العسكرية منذ تأسيسها عام 1962 وبشكل مستمر على تطوير قدراتها وبرامجها ومشاريعها للقيام بواجباتها لخدمة القوات المسلحة الأردنية الجيش العربي، من خلال الرقابة على جميع الواردات للقوات المسلحة من مواد غذائية ومهمات تستخدم من القوات المسلحة والأجهزة الأمنية، وأيضا إفادة أكبر شريحة ممكنة من المجتمع المحلي والمؤسسات الحكومية والخاصة. وبتوجيهات من القيادة العامة للقوات المسلحة الأردنية الجيش العربي، حازت المختبرات العسكرية لمراقبة الجودة على شهادة الاعتماد ISO 17025 عام 2021 لترتقي بجودة الفحوصات المخبرية ودقتها. وحازت المختبرات على ثقة العديد من الجهات والمنظمات الدولية، ومن أبرزها المنظمة العالمية للمحللين الكيميائيين الأمريكية، والمنظمة العالمية للعلوم وتشريعات الأغذية، وغيرها من المنظمات والجمعيات ذات الاختصاص على المستوى المحلي والإقليمي والدولي، بتشاركية فاعلة لرفع قدرات المختبرات العسكرية لمراقبة الجودة. ستواصل المختبرات العسكرية مسيرتها من خلال فتح أطر التعاون والتحديث في الخدمات المقدمة ومواكبة التطور التكنولوجي لأحدث الطرق التحليلية والمخبرية، واستثمار الطاقات والخبرات وصقلها بما يخدم عمل المختبرات العسكرية لمراقبة الجودة والمساهمة في سلامة الأمن الغذائي الوطني، وبتشاركية مع المختبرات على المستوى الوطني، ودعم وحدة الاعتماد الوطني وتقييم المطابقة من خلال إنجاح مشروع قسم الBT Proficiency Testing في المختبرات العسكرية. نشكر جميع المختبرات التي شاركت في الجولات السابقة ووحدة الاعتماد الوطني، وستبقى المختبرات العسكرية داعمة لكل الجهات المماثلة للحفاظ على سلامة أمن المواد والغذاء على المستوى الوطني، في ظل حضرة صاحب الجلالة الملك عبد الله الثاني بن الحسين المعظم حفظه الله ورعاه. يناط بالمختبرات العسكرية لمراقبة الجودة مهمة فحص مياه الشرب من الناحية الجرثومية والمواد المتداولة في أسواق المؤسسة الاستهلاكية العسكرية والعينات الواردة من القطاعين العام والخاص، وذلك بفحصها مخبريا للتأكد من جودتها ومطابقتها للمواصفات القياسية، وفحص الحشوات الدافعة للذخائر المستخدمة في القوات المسلحة للتأكد من سلامتها للخزن والتداول والنقل واستقرارها كيميائيا. أثمر التعاون ما بين القوات المسلحة الأردنية وحلف الناتو لإنشاء مختبر فحص الذخائر، والذي بدوره يقوم بالواجبات الرئيسية التالية: مراقبة دورة حياة الذخائر التي ترد للقوات المسلحة، وتحليل خصائصها الكيميائية والحرارية، والتأكد من سلامة هذه الذخائر من حيث الخزن والنقل والتداول، بالإضافة إلى تقدير الأعمار الافتراضية باستخدام أحدث الأجهزة المخبرية وأحدث المواصفات التابعة لحلف الناتو، بوجود فنيين ذوي كفاءة عالية جدا وخبرات وحاصلين على دورات خارجية في أشهر المعاهد والمختبرات العالمية. تضم المختبرات العسكرية لمراقبة الجودة العديد من الشعب والفروع والأقسام التي تعمل معا بكل احترافية وكفاءة لأداء المهام الموكلة إليها،
ومنها مختبر فحص الذخائر وشعبة التحاليل والفحوصات التي تعمل على المتابعة والإشراف والتدقيق على أعمال الفروع والأقسام التابعة لها. واجبات شعبة التحاليل: تقديم المشورة الفنية لمدير المختبرات العسكرية عن أي أمور تتعلق بالفروع، الإشراف على جميع الأعمال الفنية داخل الفروع والأقسام، متابعة الفروع والأقسام في عملية البحث والتطوير وأي عملية استحداث فحوصات جديدة في المختبر، تدقيق كافة التقارير الواردة من الأقسام قبل توقيعها بشكل نهائي من قبل مدير المختبرات العسكرية. يتبع للشعبة 3 فروع: فرع المنظفات ومواد التجميل، فرع الأغذية والحياة الدقيقة، وفرع النسيج. المهمة التي يقوم بها الفروع والأقسام تقديم رقابة مخبرية مميزة على جميع المنتجات التي ترد من الوحدات العسكرية والجهات الأمنية والمؤسسة الاستهلاكية العسكرية والجهات المدنية. رؤيتنا: الحفاظ على الاعتماد آي 17025 لعام 2017 للمختبرات العسكرية، والتي حصلت عليها عام 2021 بعدد من الفحوصات، وتم التوسع في فحوصات مرية لهذا العام 2024. وتختص شعبة الإدارة الفنية بالإشراف على جميع الأمور الفنية والإدارية والتدريبية واحتياج المختبرات من القوى البشرية، وتنظيم الدورات الخاصة بربط التأهيل بالترفيع، بالإضافة إلى تأهيل الفنيين ومتابعة صيانة جميع الأجهزة ومعايرتها من خلال فروعها المختلفة. يتم تأهيل القوى البشرية وتطويرها وتوظيفها بالشكل الصحيح من الناحية العسكرية والفنية، وبما يتناسب مع سياسة التدريب في القوات المسلحة الأردنية، ليكونوا قادرين على القيام بواجباتهم بكل كفاءة واحترافية. إنهم نشام القوات المسلحة الأردنية، عيون لا تنام وقلوب تفيض بالإخلاص، يجمعون بين الخبرة المتراكمة والعزيمة التي لا تلين. بفضل كفاءتهم نعيش في ظل أمن واطمئنان، مستظلين براية خفاقة، وفي كل يوم يثبتون أن الوطن سوف يبقى بعون الله حرا كريما عزيزا آمنا مطمئنا.
الو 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 الو. لا هيك كويس. لا هيك ممتاز. قصدك تعلي ولا توطي المايك؟ لا لا هيك كويس. يلا. وين وين جماعة التوجيه معنا؟ حبيب. المايك هذا المايك يكون خليه. ايه اول ما اعطي عطوا افتراء الحفل بعدين في فيديو. سلام ملكي بعدين فيديو. تمام تفضل. لا لسه. هيو جاي. اه جاي. بيك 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 بيك. طيب. عطوفة راعي الحفل مساعد رئيس هيئة الأركان المشتركة للتخطيط والتنظيم والموارد الدفاعية العميد المهندس عمار السرايرة. سيدي. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على النبي العربي الهاشمي الأمين سيدنا محمد عليه أفضل الصلوات وأتم التسليم. سيدي عطوفة مساعد رئيس هيئة الأركان المشتركة للتخطيط والتنظيم والموارد الدفاعية العميد المهندس عمار السرايرة. سعادة رئيس المنظمة العالمية لعلوم تشريعات الأغذية البروفيسور سامويل جودفغوا. أصحاب العطوفة والضيوف الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نرحب بكم اليوم نرحب بكم اليوم في افتتاح اليوم العلمي للمختبرات العسكرية لمراقبة الجودة
والذي يأتي برعاية كريمة من القيادة العامة للقوات المسلحة الأردنية الجيش العربي، كجزء من جهود القوات المسلحة في التطوير والتنمية والريادة العلمية، ليكون إنجازا يضاف إلى إنجازات قواتنا المسلحة، والتي تأتي دائما بتوجيهات سيد القائد الأعلى لجلالة الملك عبد الله الثاني بن الحسين حفظه الله ورعاه، وبرعاية ودعم متواصل من القيادة العامة وعطوفة رئيس هيئة الأركان المشتركة اللواء الركن يوسف الحنيطي، لتكون القوات المسلحة الأردنية في الطليعة دائما ومواكبة لكل التطورات والقدرات في كافة المجالات. سيدي، يأتي اليوم العلمي للمختبرات العسكرية لمراقبة الجودة لإبراز الطرق العلمية للفحوصات المخبرية للمواد الغذائية والغش الغذائي وإدارة مسببات الحساسية الغذائية والجلوتين وطرق فحصها بدقة عالية، كما يتناول اليوم آخر التطورات في مجال فحص الأغذية باستخدام تقنيات متقدمة مثل مطيافية الكتلة وأجهزة الكروماتوغرافيا، والتي تلعب دورا محوريا في تعزيز سلامة الغذاء وضمان جودته، بالإضافة إلى مناقشة الأمور المتعلقة بأهمية دعم حماية المستهلك من خلال تطبيق أعلى معايير الرقابة على المواد الغذائية والالتزامات الخاصة بمراقبة متبقيات العقاقير للأدوية البيطرية. والآن ليتفضل عطوفة مدير المختبرات العسكرية لمراقبة الجودة العقيد الركن خضر الداودية لإلقاء كلمته. اسمح باشا. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد سيد الخلق وأشرف المرسلين. سيدي عطوفة المساعد للتخطيط والتنظيم والموارد الدفاعية العميد المهندس عمار السرايرة، أصحاب العطوفة، الحضور الكريم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اسمحوا لي في البداية أن أعرب عن شكري بمشاركتكم في اليوم العلمي السنوي للمختبرات العسكرية لمراقبة الجودة. هذا الحدث الذي يعد منصة استراتيجية لتعزيز التعاون العلمي وتبادل الخبرات في مجالات التحليل الكيميائي وضمان سلامة الغذاء، باعتباره ركيزة أساسية للأمن الغذائي والاستقرار الصحي في المجتمعات. كما أود أن أشكر جميع العاملين في إنجاح هذا الحدث الهام على جهودهم الكبيرة في تنظيمه، بما يسهم في تطوير منظومة العمل المخبري وفق أعلى المعايير العالمية. أن تحقيق الأمن الغذائي في الأردن يشكل أولوية وطنية، حيث تسعى الجهات المختصة وفي مقدمتها القوات المسلحة الأردنية الجيش العربي إلى تطوير منظومة الرقابة والفحص المخبري لضمان توفر غذاء آمن وصحي. وفي ظل التحديات المتزايدة مثل تغير المناخ والنمو السكاني والتحولات الاقتصادية، أصبح من الضروري تبني استراتيجيات متكاملة تعزز من سلامة الغذاء وجودته، بدءا من مراحل الإنتاج وحتى وصوله إلى المستهلك. وانطلاقا من الرؤى الملكية السامية، تعمل القيادة العامة للقوات المسلحة الأردنية الجيش العربي بالتعاون مع الشركاء الوطنيين والدوليين على تطوير منظومة الفحص المخبري وتعزيز قدرات الكوادر الفنية من خلال التدريب المستمر والمشاركة في الفعاليات العلمية واستقطاب الكفاءات. كما تسهم هذه الجهود في بناء شراكات استراتيجية على المستويين الإقليمي والدولي، مما يتيح تبادل المعرفة وتعزيز سبل التعاون في مجالات تحليل الأغذية والكشف عن المخاطر البيئية التي قد تؤثر على سلامة الغذاء والصحة العامة. وفي هذا الإطار سيشهد اليوم العلمي عرضاً لأهدف الفحوصات المخبرية التي يتم إجراءها في المختبرات العسكرية والتي تعنى بحماية المستهلك. وفي إطار سعي المختبرات العسكرية لمراقبة الجودة للارتقاء بمنظومة الأمن الغذائي، تم عقد عدد من الشراكات لتطوير الخدمات المخبرية الجديدة التي تهدف إلى تعزيز كفاءات الفحوصات المخبرية وموائمتها مع أحدث التطورات العلمية. ومن أبرز هذه الشراكات التعاون مع المنظمة العالمية لعلوم تشريعات الأغذية جي فورس، والقسم العربي للمنظمة العالمية للمحللين الكيميائيين الأمريكية
AOAC بهدف تطوير البرامج التدريبية المختصة والتي بدورها تضمن تقديم نتائج تحليلية أكثر دقة وموثوقية لتدعم عملية اتخاذ القرار وتعزز ثقة المستهلك بالمنتجات الغذائية المتداولة. وفي الختام لا يسعني إلا أن أتوجه بخالص الشكر والتقدير لحضوركم الكريم ومشاركتكم الفاعلة في هذا اليوم العلمي السنوي، متمنيا لكم الاستفادة من الفعاليات العلمية المطروحة والتفاعل مع الخبرات المتخصصة من داخل الأردن وخارجه. كما أشكر جميع القائمين على تنظيم هذا الحدث الهام، آملين أن يحقق أهدافه الاستراتيجية في تعزيز الأمن الغذائي وضمان وجودة سلامة الغذاء في ظل القيادة الهاشمية الحكيمة لجلالة الملك عبد الله الثاني بن الحسين المعظم حفظه الله ورعاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والآن مع كلمة سعادة نائبة المدير التنفيذي لمنظمة ال AOAC الدولية السيدة كاترينا كاستوفا. Hello, good morning everyone. On behalf of AOAC International, I would like to welcome you and wish you a successful Scientific Day event, which has a very interesting agenda focused on gluten analysis and management, as well as on monitoring of veterinary drug residues in food. These topics have been identified as important focus areas for the AOAC Arab section and are also well aligned with AOAC International harmonization efforts. For example, AOAC International has recently published new standard guidelines for validation of methods for food allergens and is in the final stages of completing validation guidelines for both qualitative and quantitative gluten methods. These guidelines will support the gluten-related efforts of the AOAC Arab section, and I look forward to our collaboration in this area, as well as continuous collaboration related to the development of proficiency testing programs relevant for the Arab region. And with that, I wish you all a day full of scientific exchanges and interesting discussions. والآن فليتفضل سعادة رئيس المنظمة العالمية لعلوم تشريعات الأغذية جي فورس بروفيسور سامويل جودفغوا لإلقاء كلمة. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أصحاب العطوفة، الزملاء الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أود أولاً أن أبدأ بالإعراب عن أحر عبارات الشكر والامتنان للقيادة العليا للقوات المسلحة الأردنية الجيش العربي على الدعوة للمشاركة في اليوم العلمي السنوي للمختبرات العسكرية لمراقبة الجودة المنعقد اليوم في عاصمة المملكة الأردنية الهاشمية عمان برعاية القوات المسلحة الأردنية ومنظمة ال AOAC International القسم العربي. إن تنظيم مثل هذا الحدث يعتبر مساهمة فعالة في مواصلة بناء المجتمع التحليلي العربي، والذي يعتبر كما تعلمون من أهم أهداف القسم العربي لل AOAC International. ومشاركة المنظمة العالمية لعلوم تشريعات الأغذية The Global Food Regulatory Science Society، والتي يسعدني تمثيلها اليوم في احتضان ورعاية القسم العربي لل AOAC International، هو نتيجة لتوائم أهداف هذا القسم مع مهمة جي فورس الرامية لدعم العلوم التحليلية للأغذية كجزء من علوم تشريعات الأغذية، والتي على أساسها يتم إعداد وإنفاذ القرارات التنظيمية المتعلقة بالأغذية. We are very fortunate to enjoy the partnership of the Quality Control Laboratories of the Jordan Armed Forces in this endeavor, and we are very proud of the progress that we have accomplished over the past year in the collaboration that has been steadily developing between our organizations since the signature of the Memorandum of Understanding between our two institutions over a year ago.
The organization of this scientific day is also a great illustration of the leadership of the quality control laboratories of the Jordan Armed Forces in opening new avenues of scientific activities in food analytical fields, with emphasis on protecting consumers, not only in Jordan, but also in the Arab region and globally, and to support the availability of new analytical tools to enable conformity assessment. I would like to express our deepest appreciation and thanks to all those who made the organization of this event possible, primarily the members and the leadership of the quality control laboratories and all the Jordan Armed Forces, the Arab Army. I would like also to thank our G-Force team and the team of the Arab section of AOAC International, as well as the partners that enabled this event, including the corporate sponsors, the company R-Biofarm and the Waters Corporation. أتمنى لنا جميعا يوما حافلا بالتبادل العلمي والمناقشات المثمرة، وشكرا. تقديراً للدور البارز الذي تقوم به المؤسسة الاستهلاكية العسكرية في خدمة المستهلك وحمايته، ومن خلال توفير المنتجات ذات الجودة العالية وضمان سلامتها عبر الفحوصات المخبرية الدقيقة التي تجرى في المختبرات العسكرية لمراقبة الجودة. إذ تعد المؤسسة الاستهلاكية العسكرية نموذجاً رائداً في تعزيز الثقة بالمنتجات الواردة إليها كمنتجات سليمة، وفحوصاتها المخبرية مطابقة للمواصفات المحلية والدولية، وما يعكس التزام القوات المسلحة الأردنية الجيش العربي بالحفاظ على صحة وسلامة المواطنين. بنهتم أكثر بتلبية احتياجاتنا، بنجدد ثقتهم فينا بجودة منتجاتنا وأسعارنا التنافسية. نتميز في السعر الأوفر في الأردن، الجودة لجميع منتجاتنا الغذائية. المؤسسة الاستهلاكية العميد الركن محمد الحديد، تقديرا لجهوده المتميزة وإسهاماته القيمة والآن فليتفضل عطوفة نهتم أكثر بتلبية احتياجاتنا والتنظيم والموارد الدفاعية لأخذ الصورة التذكارية مع جميع المشاركين.
الإخوة المشاركين راح نبدأ فعاليات اليوم العلمي خلال 5 دقائق. بنوه انه في ترجمة فورية عبر منصة زوم، في عنا عدد من المشاركين عبر منصة زوم، في ترجمة فورية من اللغة الإنجليزية إلى اللغة العربية وبالعكس. نشكركم على تعاونكم. خلال 5 دقائق إن شاء الله راح نبدأ فعاليات اليوم العلمي للمختبرات.
كيف؟ انا بطلع اعطيتك اشاره قلت لي بلد. بسم الله الرحمن الرحيم. الإخوة الحضور الكرام، نرغب أن ننوه أنه في عدد من المشاركين موجودين معنا عبر تقنية زوم. في ترجمة فورية من اللغة العربية إلى اللغة الإنجليزية والعكس. اللي بيرغب كمان برضو من الحاضرين أنه يترجم فوري، في سماعات موجودة عند الإخوان في الخلف بيقدر يستعملها ويستخدمها في عمليات الترجمة. والآن بدنا نستهل مشوارنا في اليوم العلمي للمختبرات العسكرية لمراقبة الجودة بمقدمة عن إدارة مسببات الحساسية الغذائية والجلوتين والجهود الموحدة في المنطقة العربية، والتي سيقدمها ويعرضها البروفيسور سامويل جوتفغوا، وهو رئيس الاتحاد الدولي لعلوم وتكنولوجيا الأغذية ورئيس المنظمة العالمية لعلوم تشريعات الأغذية جي فورس. فليتفضل مشكور. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرة أخرى سعيد بتواجدي معكم، وشكرا مرة أخرى لكل الزملاء من المختبرات العسكرية للجودة على التعاون في إعداد فعاليات هذا اليوم. سأستسمحكم، سأقوم بأول هذا العرض باللغة الإنجليزية. So I'm going to be doing this introduction in English with your permission. And the objective basically here is to give you an introduction, hopefully, to the discussions that will take place later during this session, an introduction about the management of gluten, building, in fact, on previous discussions that we have had, because this is not the first time that we introduce this topic amongst us. So we're going to be looking primarily to gluten management, and we're going to be discussing some of the concerted efforts within the Arab region with the leadership of the Kingdom of Jordan in particular. And we will be zeroing in, of course, given that this is an analytical meeting, we will be zeroing in on the importance of gluten
testing as part of the solution of gluten management and celiac disease management. So I'm sure actually many of you know about celiac disease, but we will discuss this further. So it is an autoimmune disorder. It is apparently inherited, so people have some genetic predisposition, but sometimes the gene is silent, sometimes the gene is expressed. And the manifestation or the phenotype associated with this disorder is that people that have this disorder, when they consume certain proteins that are known as gluten protein, they will have a reaction. These proteins will be recognized, and this reaction is manifested mainly by a gastrointestinal disorder, but it doesn't stop to that. It actually can lead to the deterioration of the lining of the small intestine. And of course, there are several other health repercussions related to the deterioration of the villi of the intestine. We have approximations of the global prevalence of this disease, and it is on average about 1%, so between 0.7 and 1.4 according to some studies. There is anecdotal evidence that in this region, in the Arab region, this prevalence seems to be higher and potentially double the average that is known in the rest of the world. Now, as we mentioned, it is an autoimmune reaction. And again, there is a phenotype, there is a manifestation in the sense that the person who has this disease and consumes the culprit proteins, which are essentially gluten proteins that we find in wheat, rye, barley, so essentially, and any hybridized strains of these cereals. So those who consume these cereals will have this manifestation, mainly pains, gastrointestinal pain, but it can go further than that. Basically, these are some of the manifestations that we see. We have osteoporosis, lymphoma, potential reproductive problems, all the way to growth disorders, delayed puberty in children. And of course, this is related to the fact that with a disorder in the intestine, nutrients tend to be malabsorbed, and you have several repercussions as a result. Now, beyond those who are suffering from celiac disease, there are other individuals that suffer from other intolerances. So these are other immune-related reactions. So an intolerance generally can be an IgG-mediated reaction, but there is also wheat allergy. And again, we have to make the distinction between wheat allergy and celiac disease. With wheat allergy, you have also an acute reaction that can lead potentially to anaphylaxis. And as you know, anaphylaxis can lead to death. Now, this does not lessen the importance of celiac disease because it is a disease that is associated with many chronic disorders all the way to cancer. Unfortunately, until now, there is no cure to this situation, to this type of disease. And the only thing that those who have this disease that they can do is really manage their condition. And to manage their condition, the only way they have is to avoid the consumption of the ingredients to which they are sensitive or to which they develop this reaction. So essentially, for those individuals, the main risk management approach is to know the composition of the foods, but also to target foods that do not contain these proteins or that do not contain these cereals. And in fact, this approach can be considered as a preventive approach because if you know the composition of the food, or if you target safe food alternatives, you may prevent these undesirable reactions. Now, of course, when you have food regulators that are trying to support the risk management approach, food regulators get inspired by the international food standard setting body, that is the Codex Alimentarius Commission. Everybody knows about Codex, I'm sure.
And again, Codex has at least 3 committees that have been looking at this issue and helping consumers with both allergies and celiac disease better manage their conditions by the development of food standards. The Codex Committee on Nutrition and Food for Special Dietary Uses. In fact, this is the primary committee that looked at gluten-free foods primarily. But you have also the Codex Committee on Food Labeling and the Codex Committee on Food Hygiene. The Codex Committee on Food Hygiene looks mostly at providing guidance on the way to produce food in a manner that prevents the introduction of these undesirable ingredients. Now, of course, from Codex, several other jurisdictions around the world have followed suit and have adopted several rules, primarily to support the availability of safe food alternatives for celiac individuals. And most of the regulations tend to define what is a gluten-free food. So what are the conditions that need to be fulfilled for a gluten-free food to be called gluten-free food and therefore to be recognized by consumers? The European Union, for example, defines gluten-free food as foods that do not contain gluten sources, so meaning those proteins from wheat, barley, rye, etc., at levels that are equal or lower to 20 parts per million or 20 milligrams per kilogram. Now, in the European Union, they have another standard also that defines what they call low gluten containing, very low gluten containing foods. And this is also to address the needs of some consumers that may have moderate intolerance. They can actually tolerate some amount, but not higher amounts of gluten containing foods. So there is this special standard. And primarily, this particular standard applies to prepackaged foods. You have a similar situation in the United States, in Canada. I believe also in Jordan, GESMO has adopted a similar standard. It is, in fact, based on the Codex standard. And of course, in order to make foods that are known to be gluten-free, you can use the labels, so a gluten-free statement on the label, but you can also find certification approaches that actually give you an added certainty that the food has been prepared to avoid or to prevent the introduction of gluten, and that's what the association AOAC provides. And you can find this symbol that you see here in green as a representation of a gluten-free food with such certification being provided. Now, of course, to be able to manage gluten in food, this does not happen at the end of the product. So here, this is also going to be a major element of discussion, which is that we do not manage the risks only by testing the final food. We need to have controls all the way to throughout the supply chain, from the harvest, practically from the field, actually, all the way to the retail, to the consumer. And we're going to be looking at the types of prevention or management approaches that need to be followed. Guess I'm really unlucky with my pointers. Eh? It's not obeying me. This is the main. Yeah. J'appuie puis bon. Okay, c'est bon. So, for the first step, that is the harvest. In fact, there are right now some cereals like oats, for example. If they are pure oats are known to be safe for the majority of celiac individuals. So if you want to have pure oats, you need to make sure that from the field, even from the seeds, you have to select oats that are not mixed with wheat, rye, or barley. So the control starts even from the seed element all the way to the field. And of course, any type of raw material that can be generated as a result of that. And you need to look at potential for contamination, particularly for cereals that should not be containing these gluten sources. The example is pure oats.
The second step is the ingredient production. And here again, we have management of the raw material. So once you harvest, you have the raw material. And again, the management of the raw material, avoiding cross-contamination, making sure that the material is clearly labeled. You do not have mistakes, particularly when you turn the material into flour. That's also an element of risk management by food producers at this stage. Then you have the stage of the production itself with the ingredient handling and avoiding any type of cross-contamination. And of course, throughout the process, we need to make sure that you avoid any type of cross-contamination, and you have all sorts of tools that you may apply in order to help you verify the effectiveness of your management protocols. I borrowed these slides, or partially, from colleagues from the R Biofarm team. And this is an example of a particular ingredient that is targeted to celiac individuals, pure oats, where we're trying to avoid the introduction of wheat. And then I'm going to go to the next slide. I'm going to give up on my pointer. Yeah. Okay, so we'll see. So, of course, the final stage is basically the verification of the final product and making sure that the label that the consumer reads and relies upon it to make a decision is accurate. And essentially, when gluten sources are there, they are labeled, but also when the product has been produced with all the certainty to be gluten-free, is identified as gluten-free. Now, when you integrate that as part of food safety management protocols, basically, you have to control gluten at the 3 stages of production, looking at ensuring that any establishment that produces gluten-free foods complies with prerequisite programs that enable to exclude gluten from the supply, also that you have preventive controls in the process, but also to make sure that you have the right traceability protocols. Traceability forward is very important because when you have a problem, and despite every effort, you will have sometimes problems, you need to be able to recall the product very quickly. And if you do not know where the product is, meaning if you do not know the traceability forward, that will delay your recall and may result in problems with consumers. Now, of course, consumers expect that when they see gluten-free product, it is safe for them. Now, why or how do we define the safety of a gluten-free food? Some studies were conducted mainly in the form of challenge studies and have identified that a dose of 10 milligrams per day or lower would be considered as safe for celiac individuals. So what you need is to have a level of gluten sources to be always less than 10 milligrams per day. And it's on the basis of that then levels were derived in order to protect consumers in the form of maximum levels for gluten-free foods. Now, of course, when you look at programs that have been developed around the world to be able to protect consumers, you have integrated programs that try to provide the safety and the quality of the products that are considered to be alternatives for celiac individuals. And when we were contemplating this in the Arab region, what we are aiming towards is again to promote the availability of these safe alternatives, because right now I don't believe that there is enough gluten-free foods that is of certain quality and certain safety for the consumer in the Arab region. And of course, in order to do that, you need to support that with the appropriate regulatory framework. So essentially, enabling food regulatory framework that could enable that. Of course, we will take Codex as the guide, and this particular standard, so CXS 118, 1979. So you see, this is not a new standard.
This is an old standard. It was developed in 1979. Now, this standard evolved over time. Gluten-free food previously used to be meaning food that contains gluten less than 100 ppm. And now actually we moved from 100 to 20 parts per million. So you see, and this is based on the knowledge, the scientific knowledge that was accumulated, and of course, the knowledge of the safe dose for celiac individuals. Now, Codex did not only develop a standard for labeling, but also develop a standard or requirement for methods. And this is in fact inserted in the standard, the general standard for methods of analysis and sampling, CXS 234, 1999. And you have a method that is listed that is considered to be a type 1 method. Now, again, here, this is the articulation of the standard 118, 1979. You see that you have the 20 parts per million identified. And this is the listing of the methodology that is recognized by Codex as a type 1 method that will help ascertain that a gluten-free food is gluten using what is known to be the R5 antibody in an ELISA-based methodology. And we will be discussing that later. And I believe we discussed that, in fact, previously in previous meetings. Now, of course, when you have multiple types of food products, you need to make sure that the method that you have is fit for purpose. Having only the antibody is not the only part of the solution. You have to have the right extraction protocol. You have to have the right format of the assay, and the format of the assay that will allow you to detect gluten protein, whether they are in their native form or whether they have been processed, including when they are hydrolyzed. So when you hydrolyze gluten proteins, so when you hydrolyze them, you make them really in smaller pieces, they do not necessarily cease to be toxic for celiac individuals. Because in fact, the part that has been recognized to be toxic is a pentapeptide, 5 amino acids. So even if you have a piece of 5 amino acids, it can actually be toxic to celiac individuals. And you need to have methods that perform also with products that are made with highly hydrolyzed proteins. Now, when we are developing strategies, including what we are trying to do in the Arab regions, we have certain questions that we need to answer. So, of course, we have the Codex standard. And most of the Arab countries, like other countries around the world, have adopted the Codex standard, so 20 parts per million, as the standard for gluten-free foods. But in most parts of the world, when they did that, they actually did a check. They conducted a risk assessment. They actually checked what is the type of gluten-free food that is available for celiac individuals. What are the gluten-free alternatives that are not even labeled as gluten-free? The example, buckwheat. Buckwheat is essentially al-hinta sauda, is a source of flour that is targeted by celiac individuals. But when you check buckwheat, you will not find it pure. You will probably find some wheat in it. So before these countries adopted the Codex standard or decided to adapt it, and in fact, there is one country that decided not to adopt it, Australia, for example, decided not to adopt the 20 parts per million and adopted 5 parts per million. 5 parts per million, that's practically a limit of detection for some tests. That's actually close to a zero tolerance, but with a quantitative level. So the question is the Codex level appropriate for the Arab region? Do we have data that will support that? And we need to answer this question with evidence, with scientific information. And of course, as a result of that, we want to promote the availability of safe food alternatives that are supported by evidence-based standards.
And this is the type of work that we hope to accomplish, that we started already, in fact, since last year, and thanks to a meeting that was conducted in collaboration with the military laboratories here in Jordan, and in collaboration primarily with the Celiac Disease Association from here in Jordan. So we have some initiatives underway that we will be discussing throughout the day, and particularly throughout the morning. One of them is related to also making sure that those who are producing gluten-free foods, those who are controlling gluten-free foods, know the tools that are available to them. And when I say know the tools, know the analytical tools and know how these tools perform. And also that they enjoy a standardization of these tools so that there is a clear standard. If I ask you, is there an Arab standard for gluten-free methods? I don't believe that there is one. And our objective is to develop one, to develop clear standards based, of course, on the guidance of AOAC International. We are also looking at generating the data that would allow us then to either adopt or adapt the Codex standard. The data that we need are two types of data. One type of data is related to how much gluten remains in the form of residues in the diet of celiac individuals. The second part of the data is what type of food and how much food do celiac individuals consume? What are the differences in the diet of celiac individuals? And that will allow us to conduct the exposure assessment and therefore the risk assessment. And these are the type of activities that we are embarking on steadily and where investments will be made. So what we are hoping is that we will be supporting the Arab region to have evidence-based requirements for gluten-free foods and safe food alternatives, and hopefully support the establishment of an Arab standard for gluten-free foods, and also for Arab standards for analytical methods supporting such availability. Now, of course, in any of these endeavors, collaboration is key. And in fact, a gathering such as this one, and what we will be seeing later on, having representation from consumer organizations, from regulators, from representation of the clinical community, the industry, and academia will be a key component to help us achieve the success of providing safe food alternatives for celiac individuals in the Arab region. So again, I hope that this introduction helped set the stage for the rest of the discussions, and I'm really looking forward to the debate that will follow and to the rest of the presentations. Again, thank you for your attention. الأخوة المشاركين، نود أن ننوه إلى وجود ترجمة فورية باستخدام السماعات الموجودة عند الأخوة من اللغة الإنجليزية إلى اللغة العربية أو بالعكس. بالإضافة لوجود الQR كود الموجود على الباجات، نقدر نعمل سكان حتى نطلع على برنامج الحفل أو برامج المضايلة بالحفلنا اليوم. والآن راح نستكمل مشوارنا مع السيدة جوانا ميدر، مديرة المنتج المواد المسببة للحساسية من شركة آر بايو فارم من جمهورية الاتحادية الألمانية، واللي راح تعطينا برزنتيشن عن الإدارة المتكاملة للجلوتين. فلتتفضل مشكورة. So good morning, everyone. My name is Johanna Meder. I am the product manager for allergens at our Biofarm, and I feel very honored to participate at this important event today with a presentation regarding solutions that support an integrated gluten management. Yes, I want to give you a short overview about what I'm talking for the next 30 minutes. So I will start with giving you an overview about the history of gluten and the adoption of the Codex Alimentarius. Afterwards, I will give you some facts about the methods for gluten detection. And in the end, I will focus on the integrated gluten management, providing test solutions all along the food production chain by highlighting 3 basic methods.
So let's start with the history of gluten. In 1983, the Codex standard for foods for special dietary use for gluten-sensitive people was established. But at this time, there was no sensitive method available to detect gluten in foods. And 8 years later, so in 1991, there was one assay developed, the Scarrett ELISA, but this had some severe limitations. One limitation was the insensitivity of the assay. So the LOQ was around 150 milligrams per kilogram, which is very insensitive compared to the current available test, which has a limit of quantification, which is around 3 or 5 ppm or milligram per kilogram. So another 8 years later, in 1999, Professor Mendes and his working group developed a new ELISA, the R5 sandwich ELISA, by using an extraction method with ethanol. But very quickly afterwards, they found out that the ethanol extraction is not sufficient enough to extract gluten out of processed samples. And that is why in 2002, the working group of Professor Mendes was establishing a new extraction method with the cocktail, or the Mendes cocktail, for heat processed samples. At the same time, our biofarm was launching the first commercial available R5 sandwich ELISA, which was called radar screen gliadin. In this publication, Professor Mendes describes the simple method of using an ELISA with an R5 antibody-based antibody. And he also points out that it is very difficult to extract gluten from heat processed samples because gluten subfractions and denatured fractions are aggregating. And by using the new developed method with the cocktail, it was able to enhance extraction and solubilization of those aggregated subfractions of gliadin. Next to that, it is also maintaining the specific reactivity to the R5 antibody. So yes, after launching the kit of radar screen gliadin in 2002, our biofarm conducted the first internationally collaborative study by using the R5 ELISA in combination with the cocktail, Mendes cocktail, which is also commercialized, available as the cocktail patented. A few years later, so 3 years later, in 2006, the Codex Alimentarius saw or recognized the advantages of using this method and endorsed it as a Codex Type 1 method. And 2 years later, in 2008, the Codex standard was revised, which included a threshold of gluten of 20 milligram per kilogram, and the R5 Mendes ELISA became Codex Type 1 method. Next to that, in 2012, the Codex Type 1 method, or the radar screen gliadin assay, became also official method of analysis by the AOAC. And after a second collaborative study, it also got the approval for the AACC international method. So a Codex Type 1 method in general refers to a highly precise analytical method that is used for determination of the composition and contaminants in food. So those methods are usually also referring to a reference method. And in 2008, the R5 Mendes ELISA became the Codex Type 1 method, which means that it is the only available method that detects and describes and defines the gluten amount in food in general. So there's no other method available. But the Codex Type 1 method doesn't include an R5 ELISA on its own. It also includes a combination of both an R5-based ELISA and the cocktail extraction, so commercialized as a cocktail patented as well. So there's now a combination of two standards which are mentioning gluten. So the first standard is the standard for special dietary use, and the other one is the
is the recommended methods for analysis. So in combination, we have both. We have the analysis of gluten and we have the definition of gluten-free foods in general. So the standard of special dietary use also includes multiple definitions. So the first definition is what are gluten-free products in general. In 2008, they adopted or revised it and included the threshold of 20 milligram per kilogram, which means that food is gluten-free until a level of 20 milligram per kilogram is not exceeded. There's a second definition about prolamins. The R5 ELISA, which is also employed within the Codex type 1 method, this detects a specific fraction of gluten, so-called prolamins. Prolamins out of wheat are also called gliadin, but prolamins out of rye and barley are called saccharins or hordeins, respectively. So those prolamins are defined to be extracted in combination with ethanol. So even when you use the cocktail in combination with the ethanol, it can be performed. Next to that, the prolamine content within gluten is also defined to be at 50%, which means when you have a gliadin concentration, you need to multiply that result with a factor of 2 to get the gluten content in general. And lastly, there is also the definition of the method for gluten detection, which is the R5 Mendes ELISA. So after the official method of analysis was approved for this assay, at this time, there was no definition of foods in general, but we have a variety of foods at the moment. And at this time, most of the methods were defined to be based on the determination of proteins from food, which is why in 2016, the AOAC guidelines were revised and the assay, so the R5 ELISA was not approved for foods anymore or was not applicable for the determination of gluten in foods, but rather for corn and rice-based matrices. Our biofarm was convinced that the assay is also applicable for a variety of foods, which is why in 2020 we performed this third collaborative study to prove that the assay is also applicable for many food types. So next to the ELISA, there are multiple methods available that detect gluten in food. I just want to highlight 3 different methods in this presentation. I know there are other methods like LCMS, for example, that are able to detect gluten in food. So the immunological-based methods like ELISA and LFD are detecting specific proteins in general. So in gluten detection, they detect either gliadin or gluten, depending on the calibration of the assay. There are also PCR methods available, but these detect DNA, so the species of the contamination. For ELISA methods, there are 2 main principles available. One is the sandwich-based principle, which is also the Codex type 1 method. And second, there is the competitive assay, which can be used for fermented or hydrolyzed samples where only gliadin or gluten fragments are provided. Next to that, ELISA is frequently used for quantitative determination of contaminations in food, and it is often applied to verify the results of LFD or PCR, for example. LFDs are also immunological-based methods, so they detect gliadin and gluten, and it is used as a quantitative or qualitative control for foods, for cleansing waters, and for soil phases, for example, which means that in between of a production process, you can verify your cleaning procedure of the production plants. But of course, you can also detect contaminations in food, for example, in raw materials or in the finished product. And this can be used for a screening method. So when it's positive, you can verify your result even with an ELISA or with a PCR, for example.
PCR, as I said, detects DNA, so it may be used for identification of the contamination, so whether it's from wheat, rye, or barley. But of course, it is also used as a qualitative and or quantitative control for foods mainly. It is also often used to confirm the results of an ELISA because immunological methods are often prone to cross-reactivity. So the antibody that is applied in those methods, they may have a specific reaction to another compound, which is similar to the epitope that is usually detected. So as you can see in this pyramid, there are multiple solutions available that are able to detect gluten in foods. But in this presentation, I want to focus a little bit on the 3 basic methods, which are on top of the pyramid. So let's start with the Reader Spring gliadin. That's the one I was talking about. It is an A5 sandwich ELISA, and it is the Codex type 1 method by using the cocktail extraction. It is also official method of analysis by the AOAC, and the wide applicability to foods in general has been proven with this 3rd collaborative study. Within this 3rd collaborative study, multiple samples were analyzed, including incurred samples. And what incurred samples are, I will give you a follow-up in the next few slides. So as said, in 2021, the 3rd collaborative study was finished, and the matrix extension was approved to prove that the assay is widely applicable for foods in general. Before I get into the result section and the sample preparation section of this assay, I want to perform a little excursion with you. So in here, you see the structures of a protein in general. So there are primary structures, secondary structures, tertiary and quaternary structures, but the antibody always react with one specific epitope only. So by having a look at this protein, which is on the left-hand side in its native form and processed on the right side, you see different processing degrees of this type of protein. So the green antibody detects a primary structure of the protein, which is also present on the highly processed or hydrolyzed sample. But when you apply another antibody, like the red one, which takes a secondary structure, so the alpha helix, for example, this structure is degraded when it's very highly processed or hydrolyzed. So this structure got lost during the production process. And there's another antibody, the blue antibody, which detects another secondary structure, but this structure gets lost even when it's processed a little bit. And this means that upon processing of proteins, structural epitopes are getting lost, which means that some antibodies are not able to find its epitope anymore. And this structural loss of epitopes is gradually and depends on the production processes. For example, it depends on time, on temperature, and even of acidic environments, for example. It is also very important to know where the contamination occurs. Did it occur in the raw material? Did it occur during the production process? Or did the contamination occur in the final product? And because of this, we've learned that in heat processed samples, gluten fractions are aggregating. This will also have an impact on extraction and even on recovery when you don't find the epitopes anymore, and when the proteins are aggregated, for example. Therefore, it is very important to also include incurred matrices in your validation studies. And this was also recognized by the AOAC, which means that they have revised their guidelines. So what are incurred matrices? Incurred matrices are matrices where a raw cookie dough, for example, is spiked or contaminated with a gluten source, and afterwards it's getting processed. So the contamination undergoes the whole production process and alters its structure according to the matrix itself. So it's very important to include also those
samples in the validation to verify whether your method will work or not. So let's have a closer look at the sample preparation of the Codex, or aligning to the Codex Alimentarius type 1 method. You see that for processed samples, you add cocktail patented and you also use ethanol, but there are many steps required in between. So that sample preparation took a very long time and takes along 2 hours in total. So having a look at the results of the third collaborative study, where also incurred matrices were included, you see an overall good recovery and good precision all over the matrices, which is why it was approved for an extended matrix. So it is approved for the applicability of foods in general. So this method is very good for detecting foods in general. So let's have a look at the second basic method, the VitaScreen Easy Gluten, which has been newly developed. It is also based on the R5 antibody and is a sandwich ELISA, but this time it is calibrated to gluten. So it will detect gluten from different varieties like wheat, rye, and barley. And it has a much more easier extraction, but we will see that in the next slide too. For all ELISAs in the biopharm product portfolio, also automation is possible, which means that there are ELISA analyzers which perform the test procedure of the ELISA. And in here, we also focused on incurred matrices during the validation as well. So in here, you find the sample preparation of the easy gluten extraction method. In here, you see that you take one extraction tablet, which is also seen on the left-hand side. So it's like a pill. You add that with 1 gram of homogenized sample, add ethanol, and then you mix it thoroughly, incubate it for 10 minutes, and centrifuge it. When no particle-free supernatant is obtained, you make a little additional filtration step. So compared to the Codex type 1 method is very easy, very simple, and just takes approximately 10 to 20 minutes, depending on the how many samples you analyze. So regarding the ELISA procedure, the extracts need to be diluted prior analysis within the ELISA because of the high ethanol content. Those high ethanol concentration may lead to interferences within the antibody, which may cause false results. So that's a very important step in this test procedure. And the test procedure is then followed by 3 incubation times of 10 minutes. So also a pretty fast analysis. After approximately 50 minutes, you get your first result. The next assay is the RidaQuick Gluten Quant. It is a very new approach. It is a quantitative lateral flow that also is calibrated to gluten. So it detects also gluten from different varieties like wheat, rye, and barley. It is also contains an easy extraction method. It is even more convenient and more fast compared to the easy gluten one. And it is also has also a fast analysis. So upon 10 minutes, you have your result. We also focus here during the validation to incurred matrices, and the evaluation is performed with also a new approach, which is an application on your smartphone. So the Rita Smart App Allergen, and with that, data management and a cloud solution is provided. On this slide, you see the sample preparation methods. So as said, LFD can be used for surfaces, for sip water, and also for food samples. And when we have a look at the right side, so the extraction or the sample preparation for food samples, you see also that it uses extraction tablets. It's the same for the easy gluten. You add 1 gram of homogenized sample, add ethanol, you mix it and filtrate it,
And then you can add the sample to the 2 conjugates and incubate it for 5 minutes. After the first incubation of 5 minutes, you place the test strip into the test tube and you wait for another 5 minutes until the incubation time is over and you are able to measure the results. The result can be measured in 2 ways. So on the one hand, you can measure it with a smartphone directly, or you can use an external device, the Reader Smartbox, where analysis is performed in a more convenient way and with standardized conditions and so on. So what about the solution? In here, we don't provide only a test kit, it's a solution we are providing. So the camera of their smartphone or even the Reader Smartbox just takes a picture of the quantitative ladder flow, where the results are then transferred within the app and is measured within the app too. Afterwards, the results, they can be transferred to the cloud, they can be transferred to a printer to print it out, or they can be shared via email, for example, in a PDF format. With this, we also provide a cloud-based system. So on the left side, you see customer A and customer B having one site where the analysis is performed, which means that they are using the public cloud service where the results can be seen in an online cloud system in a real time or in the dashboard with real-time data. But there are also some customers that having multiple sites. So they have a site in, I don't know, Germany, in Jordan, in the US or something. So the global QC management, they will have access to all of the systems because it's one shared cloud system. And with that, they can individualize it and have a dashboard with all real-time results and analytics for every result that have been performed within the different sites. Just to summarize a little bit, the 3 basic methods, all methods are based on the R5 antibody. There are quantitative and qualitative methods available, and also automation is possible for certain products, of course, as an option. Because we used just one antibody, the R5 antibody, in all our tests, the result comparability is given, which is shown in the next slide. So in here you see a comparison of the analysis of incurred matrices that have been spiked with multiple varieties, so with wheat, rye, and barley. On the right columns, you see the new products, so the Reader Quick Gluten Quant and the Easy Gluten one. And by having a look at the overall recoveries, you see that those results are very comparable. On the left-hand side, you see the Codex type 1 method, so the radar screen gliadin. And this assay is calibrated to gliadin, which means that a factor of 2 is used to get the gluten content. Recent studies or recent publications have shown that the factor of 2 is not really that correct. That there's a factor of 1.5, which is more precise to define the prolamine amount in gluten. And this is why I also included this calculation in this table, where the factor of 1.5 was applied, and this showed quite good results aligning to the new other methods, which means that the new products aligns with the Codex Alimentarius type 1 method. So as seen, there are multiple methods available that detect gluten in food. And next to the basic methods that I just explained and described a little bit further, there are other like special methods available. For example, in gluten is known to be very inhomogeneous and is often contaminated with rye and barley. So there's a special method for oats available, but also for fermented or hydrolyzed products like the gliadin competitive. But also there are PCR methods available to identify or differentiate between the species of contamination.
So the important message in here is that there are solutions available that support an integrated gluten management. So gluten tests all along the production chain can be provided, which ensures safe results or safe products for the celiac patients. And this is what we need to focus on today. And yes, thank you very much for your attention. And if you have questions, I'm open to answer them or to discuss with you. Later or? Thank you for your presentation. My question about incurred sample. You said that we use it or we calculate it during validation testing. Validation of we could consider it as a positive control or as what? Yeah, you can. So we, as a test kit manufacturer, we included for validation to confirm that also naturally occurred samples during the production process can be detected with those methods. But of course, incurred matrices for food manufacturer, for example, this matrix can also be verified in the lab of the customer, for example. Okay. So we do it mainly on the final product process, on the final product step, not in the raw material or during the process step. So incurred matrices are saying that you have your raw materials all like together in like a cookie dough, for example, and then you spike your cookie dough with, for example, wheat material. And afterwards, you process the samples like cookies, and the final cookie is then the incurred sample or incurred matrix in this case. So every production step was included in the sample. Thank you so much. You're welcome. اخوان المشاركين، اذا كان في اي استفسارات او اسئله، راح يكون في عندنا جلسات نقاشيه ان شاء الله حول المواضيع المتعلقه في اليوم العلمي، حول المواضيع اللي البرزنتيشنز اللي تقدمت. راح يكون في حلقات نقاشيه، وراح يكون في اي استفسار او سؤال ان شاء الله راح يتم الاجابه عليه. في وردنا العديد من الاستفسارات حول موضوع الترجمه الفوريه باستخدام السماعات الموجوده بالخلف على الطاولات، وفي الترجمه راح تكون عبر منصه زوم من اللغة العربية للغة الإنجليزية والعكس. فاللي بحب يستخدمها هي استخدامها عن طريق الهواتف النقالة بس، يعني ما في أجهزة أنها ممكن ترتبط بالسماعات. السماعات ترتبط على الخلويات. طيب الآن راح يكون في عندنا عرض تقديمي راح يقدمه الدكتور أمين القاسوف، وهو المدير العلمي للمنظمة العالمية لعلوم تشريعات الأغذية دي فورس، ورئيس القسم العربي لمنظمة AOAC، عن موائمة طرق اختبار الجلوتين في المنطقة العربية، وعن السعي نحو تطوير طرق تحليل الجلوتين الرسمية العربية. فليتفضل مشكور. صباح الخير جميعا. شكرا لحضوركم. اسمحوا لي اتابع البرزنتيشن تبعي باللغة الإنجليزية لسهولة استعمال التكنيكال تيرمز ولسهولة التقديم ولسهولة الترجمة. So good morning everyone. Thank you for your attendance with us today. So after two very interesting presentations, the first one, an introductory presentation by Professor Samuel, who covered all different aspects related to our initiative and what we are planning to do, whether in Jordan as a pilot for all this study. And here I would like to thank the support mainly of all Jordan parties and stakeholders, mainly the military labs for quality control and the Jordan Celiac Association. So thank you everyone. And of course, for the Arab region. So this initiative, everything we're discussing today is meant to, as was introduced, to cover also the Arab region. Allow me to focus on my presentation and in my presentation on the analytical aspects
and on the standardization of gluten testing methods, and more specifically, quantitative gluten testing methods. And all the efforts we are trying to do, whether in Jordan and in the Arab region. So in this presentation, I will try to remind us all what are the main objectives we are trying to attain in this initiative, and which were already discussed. And I would like to focus mainly on the standardization aspect we currently started, and we are currently continuing with the support of all the different stakeholders in Jordan and in the Arab region. So mainly, what are our objectives in all this endeavor and this work? Main objectives: to promote safe gluten-free food alternatives for celiac patients in Jordan and abroad in the Arab region, to support robust regulatory approaches for the management of gluten-free food, and 3, to develop enablers of evidence-based decision-making on gluten-free requirements. And here, of course, we have to focus on the detection techniques, on the analytical techniques used in order to quantify gluten in food, and the importance of the generation of appropriate, accurate, and precise occurrence data on gluten in gluten-free food or gluten-free alternatives. So, as was mentioned also in the different introductory presentations, we are trying in all this endeavor to answer 3 main questions. The first one: what is the level of exposure to gluten following a gluten-free diet in Jordan and in the Arab region? So we would like to know a celiac patient or different other consumers of gluten-free food. They are exposed, what is the overall amount of gluten to which they are exposed from all different sources, constituting their average diet consumed every day. And here, this diet will include gluten-free labeled food, that's for sure. So here, the analysis of these gluten-free labeled food will allow us to check the compliance of the label, right? Whether it is abiding and answering to the standards or not. Then we will be analyzing also food alternatives, which are not to be labeled as gluten-free, which are inherently gluten-free, but the gluten could be present in those foods through cross-contamination or contamination. This way, we can have a broad, general overview and idea to all different sources of exposure to gluten through the diet. Then we will try to answer the second question: is the Codex standard or the different national adopted standard sufficient for the protection of a celiac patient, considering the different sources of exposure to gluten in their diets? And 3, of course, for a broader perspective and objective, is there enough supply of alternatives, alternative gluten-free foods in the market? So in order for us to do that, we need to have access to data, that's for sure. We fixed for us 4 main targets, 4 main objectives. The first one, working through supporting celiac associations and celiac patient communities in the Arab regions. And here I would like again to thank the huge support we are enjoying from the Jordan Celiac Association and Celiac Care Patients Association. 2, working towards standardizing analytical methods for gluten testing, and I will be focusing through the following slides on this point particularly. The data, then we will aim to generate data supporting food consumption information, and we will have also a very interesting presentation by my colleague, Dr. Sylvia, joining us from Laval University in Quebec, explaining also all the different challenges related to these kinds of information. 4, as was mentioned also, we will be collecting our occurrence data through analyzing the different kinds of foods we are targeting in order for us to join this information
first to have an idea about the exposure, so to perform an exposure assessment to a gluten from different sources of the gluten-free diet, and of course, helping towards having a decision-based risk management for this issue. Now, just focusing on the second point related to analytical approaches, particularly the standardization. But before speaking about the standardization, we've started to do a lot of efforts targeting analytical capabilities in the Arab region. And every time we work towards enhancing capabilities, we are working towards standardization. We are working towards harmonization. We are working towards alignment of methods used for analysis. By the way, why do we need to do this effort of standardization or alignment or harmonization? All of these, because we need to have occurrence data, concentrations of gluten, which we can compare. So we need to have at least aligned analytical approaches. And here specifically, we had a presentation from our colleagues from ArBioPharm. Thank you again also, presenting different analytical tools, but at the same time, we have to consider the sample preparation steps. And when we speak about the sample preparation step, we have to consider the very particular foods that we consume in our region. So we have a lot to do regarding the whole analytical methodology. So we started by some capacity building. Till now, we performed, collaborating with our colleagues from ArBioPharm, 2 trainings on quantitative kits for gluten quantitative testings. The first one was organized within the premises of the military labs, thank you. And the second one was organized in Oman, in Muscat, with the Food Safety and Quality Center in Muscat. And the idea was to gather representatives, and we had in Jordan also representatives from the Jordan Standardization and Metrology Organization. We had representatives from the JFDA. So the idea is to train everyone on the same approaches and the same, to have like an aligned capacity building for everyone. And this will help to generate aligned data. All our approaches, as was mentioned also, they are guided and inspired by approaches of AOAC International and standards from the Codex Alimentarius. At the same time, we tried, and we have it already now published, to gather all these information. We have recordings, videos, presentations, very interesting tools, which we can share with everyone, which are already organized on like an e-learning on our platform, the FoodRxI platform. So please, everyone, do not hesitate to ask access for this material. We try to gather videos from trainings, presentations from technology providers, etc. Now, our effort regarding the standardization of these methods, as was mentioned by Professor Samuel, we are aiming to reach a standardized method. So to have a standard on gluten quantitative analysis. In order for us to do that and to achieve that, we are collaborating with standardization organizations from the region. And our Arab standardization organization is the Arab Industrial Development and Standardization and Mining Organization, ETSMO, based in Rabat in Morocco. The objective is to reach guidelines for the acceptance, let's say, approval of used quantitative gluten methods. And when I say method, I'm not just speaking about the detection level. I'm speaking about the whole analytical methodology, starting from some guidelines for sampling, the sample preparation, the detection, and the calculations and different expressions of results. So to do that, we will be enjoying the support of the Arab section of AOAC International with the guidance of AOAC International through the creation of an Arab task force of experts in analytical expertise related to gluten testing. So this group was already endorsed by the executive committee of the Arab section, and we will be calling for a first meeting for this group. The idea is to have a technical expert working group supporting ETSMO in developing our standard.
The main term of reference, the TOR of this Arab expert working group, will be to review and to develop analytical requirements for the acceptance of quantitative gluten methods. So they will be working on SMPRs or requirements in order to use them. So we will have them as a standard, and then we can rely on them in order to accept or to say that this method can be accepted, or the data generated by this method can be accepted for us to use it. And then, of course, we will be developing, collaborating with ETSMO, a process for that. We have to develop a process for the review of methods, what kind of data we'll be requesting from method developers, what kind of validation data to be provided, etc., how they will be analyzing those data, and what is the process which will be followed in order to reach an idea whether to accept this method or not. And hopefully we will be publishing, or we will be adopting those requirements as a standard by the ETSMO organization. Now, just to sum up, so we are aiming to have these standards, whether requirements and accepting or verification of analytical methods. For what purpose? To generate data. Of course, we won't be waiting to have all these. We are starting to generate data using already available validated international methods, validated in AOAC International, in Codex, etc. But we will aim to have our Arab requirements and standards to collect our occurrence data, joining those occurrence data with our food consumption information, and hopefully we'll be able to perform a realistic exposure assessment from all sources of gluten targeting celiac patients. So I would like to thank you for your attendance, and of course we will have the chance to discuss more during the panel discussion. Thank you so much. إخوة الحضور، راح يكون في عندنا بريك لغاية الساعة 11. فيرجى الالتزام الساعة 11 شارب نكون في الموجودين في القاعة. راح يكون في كافي بريك موجود هون في جنب القاعة. على الساعة 11 نكون متواجدين داخل القاعة لاستكمال باقي فعاليات اليوم العلمي. الله يعطيك العافية.
رنا الحسين لكن إرثه رنا الحسين رنا الحسين لكن إرثه ومبادئه راسخة وأصبحت رنا الحسين لكن إرثه رنا الحسين لكن إرثه رنا الحسين
لكن إرثه ومبادئه راسخة وأصبحت ثقافة فينا. قرن الحسين لكن إرثه قرن الحسين لكن إرثه ومبادئه راسخة.
خلال 5 دقائق. الو. دقة، مشكلان نسيجا متينا من الكفاءة والجودة. إنها المختبرات العسكرية لمراقبة الجودة، ميادين مصغرة. سلامة أمن المواد والغذاء على المستوى الوطني في ظل حضرة صاحب الجلالة الملك عبد الله الثاني بن الحسين المعظم حفظه الله ورعاه. يناط بالمختبرات العسكرية لمراقبة الجودة مهمة فحص مياه الشرب من الناحية الجرثومية والمواد المتداولة في أسواق المؤسسة الاستهلاكية العسكرية والعينات الواردة من القطاعين العام والخاص، وذلك بفحصها مخبريا للتأكد من جودتها ومطابقتها للمواصفات القياسية، وفحص الحشوات الدافعة للذخائر المستخدمة في القوات المسلحة للتأكد من سلامتها للخزن والتداول والنقل واستقرارها كيميائيا. أثمر التعاون ما بين القوات المسلحة الأردنية وحلف الناتو لإنشاء مختبر فحص الذخائر، والذي بدوره يقوم بالواجبات الرئيسية التالية: مراقبة دورة حياة الذخائر التي ترد للقوات المسلحة، وتحليل خصائصها الكيميائية والحرارية، والتأكد من سلامة هذه الذخائر من حيث الخزن والنقل والتداول، بالإضافة إلى تقدير الأعمار الافتراضية باستخدام أحدث الأجهزة المخبرية وأحدث المواصفات التابعة لحلف الناتو، بوجود فنيين ذوي كفاءة عالية جدا وخبرات وحاصلين على دورات خارجية في أشهر المعاهد والمختبرات العالمية. تضم المختبرات العسكرية لمراقبة الجودة العالية والفنية، وبما يتناسب مع سياسة التدريب في القوات المسلحة الأردنية، ليكونوا قادرين على القيام بواجباتهم بكل كفاءة واحترافية. إنهم نشام القوات المسلحة الأردنية، عيون لا تنام وقلوب تفيض بالإخلاص، يجمعون بين الخبرة المتراكمة والعزيمة التي لا تلين. بفضل كفاءتهم نعيش في ظل أمن واطمئنان، مستظلين براية خفاقة، وفي كل يوم يثبتون أن الوطن سوف يبقى بعون الله حرا كريما عزيزا. نرعى كل العربي، لقد انتسبنا كلنا أكرم به من نسبي. تعيشوا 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 وتحيا عربي، يا راية لمجدنا.
اليوم العلمي، فرجاء الالتزام في المقاعد. بنرجع بنوه انه في عندنا عبر منصة زوم ترجمة فورية من اللغة الإنجليزية إلى اللغة العربية والعكس، وبإمكانكم استخدام السماعات الموجودة في الخلف عند الشباب في حال حب حدا يستخدم موضوع الترجمة. وراح نستأنف فعاليات اليوم العلمي بعرض تقديمي راح تقدمه الدكتورة سيلفيا دومينيغيز، وهي باحثة ومشاركة في جامعة لافال في كيبك كندا، حول التحديات في تقدير استهلاك الجلوتين في النظام الغذائي لمرضى السيلياك. Hello, everyone. My name is Silvia Dominguez, and it's my pleasure to participate today virtually from Canada in this annual scientific day in Jordan. So thank you for having me. I know you've had a busy day so far. I believe previous presenters discussed topics related to gluten testing in foods. So I will now focus on a complementary aspect of gluten management, which is a dietary assessment. As you all know by this point, celiac patients need to avoid gluten to manage their condition, and they do this by following a gluten-free diet. This means they consume products that are naturally free of gluten and also prepackaged foods that are labeled as gluten-free. However, it's also known that even adhering to a strict gluten-free diet results in ingestion of very low levels of gluten. And one of the reasons for this unintentional gluten intake is that gluten-free foods are not necessarily free from gluten. This sounds a bit strange, but in most jurisdictions, the use of the gluten-free label is regulated based on a gluten threshold, not in the absence of gluten. The Codex standard for foods for persons intolerant to gluten, which has been adopted in countries or jurisdictions like the United States, Canada, the United Kingdom, and Europe, states that the gluten level in gluten-free foods must not exceed 20 ppm. This low level of gluten is allowed because naturally gluten-free grains and cereals, like let's say rice or corn, may become contaminated with gluten via cross-contact during harvesting, storage, transport, or other primary processing steps. And this type of cross-contact is very hard to control, and a zero level of gluten is not feasible, at least with current practices. Another reason for this threshold may be the performance of analytical methods. When the 20 ppm gluten threshold was established, this was the LOQ, the level of quantification of available ELISA methods, I believe, and therefore imposing lower levels would not have been enforceable. But current technologies do allow for lower detection and quantification, but maybe I'll leave this topic for our colleagues from our biofarm that I think are present today as well. From a safety perspective, the 20 ppm threshold considers a daily intake of 500 grams of wheat substitutes, and this would lead to an intake of 10 milligrams of gluten per day. This amount is estimated not to lead to clinical problems in most celiac patients, and this is based on clinical studies. However, the clinical implications of a chronic exposure to levels below this 10 milligrams per day have not been fully established. There's a lot of variability in individual responses to these low levels, so more clinical studies are needed. Okay, and why would we want to estimate the gluten intake in the diet of celiac patients? The main reason, in a risk assessment context at least, is that it would allow us to assess the level of protection obtained with a 20 ppm threshold in specific populations. As we'll see in the following slides, with a dietary assessment, we would be able to calculate the daily gluten intake and see if we are around this 10 milligrams per day or not.
And this is relevant because the 20 ppm threshold was recommended by is recommended by Codex as a worldwide value. It's not actually tailored to specific populations. And when I say different populations or specific populations, I mean groups with different sensitivities to gluten or groups that follow different consumption patterns than what could be considered average around the world. And also, from a nutrition point of view, a dietary assessment would also be important to estimate nutrient intake of a specific celiac population. Research has shown, for example, that a gluten-free diet may result in a different calorie and nutrient intake when compared to an equivalent gluten diet. And it's therefore, it's very important to investigate if celiac patients are meeting their nutritional needs. This is, however, not my area of expertise, and I would instead focus on the safety component for the rest of this presentation. Let's talk first, before going into details of the celiac context, let's look into what is exactly a dietary assessment. In general terms, and again, not only applied to gluten, but in general, a dietary assessment refers to the collection of information on foods and drinks consumed by a group of people over a specific period. One important information we would get from this type of assessment is the food consumption pattern of the participants. So the types of products they eat and in which quantities. Then if we have food composition tables, so tables that tell you the nutrient and calorie intake of different dishes or food ingredients, we can estimate the nutrient and energy intakes associated with this consumption pattern for this population. This perhaps sounds simple, not to me, but anyway, it really is not simple. There are different standardized methods for dietary assessment that we need to choose from. We will go over the methods in the next slide, but the selection, what I want to say here is that selecting the method is very important, and it will depend on factors like the study's objectives, the availability of resources in terms of cost and also trained personnel and time. The method's burden on the participants, so how complex or how long it will be for them to complete the study. The accuracy of the method, and other factors that we will discuss later on. And then we also have to consider technical details, like which type of reference we want to use to estimate the quantities of food consumed. This is something that, as a participant in this kind of study, is not that obvious if they tell you how many grams of, I don't know, pasta you eat per week. You don't have that in the top of your head. So there are options that are included in this type of instrument that could be, for example, just using household units like cups or teaspoons, or maybe providing photos of different portion sizes for them to select, or maybe even weighing, asking the participant to weigh the portion. So there are different options that need to be considered. And there's also the question of the format of the survey or the assessment, the study. Do we want to use a paper or an electronic approach? You may think, oh, paper is old school, but and also it implies, mailing paper copies and the instructions also of the questionnaires and the surveys that they will fill up to the participants. But then we have to consider the technological or electronic literacy of the population, right, that we're targeting. If we present the study in the form of an electronic application, would they be able to do it, etc. So we will discuss these challenges a bit more later on, but at this point, I wanted to bring up some of the factors that we need to be considered when selecting or designing a dietary assessment. And then once we have our results, depending on how we organize the data and the level of representativity that we obtain from the participants, well, we can think of stratifying the data, for example, to see if there are differences between
age or gender groups, or between rural or urban population, or for different levels of income, etc. All sorts of stratifications we can do with our data. So it's a very informative type of study. About the methods, so I mentioned there are several options. I'll go over the three most widely used for dietary assessment. And again, this is in general, not only for gluten or celiac studies, for any nutritional or any dietary assessment study. So mainly we have the diet diary, food frequency questionnaire, and 24-hour recall. There's a lot that could be said about each method, especially by nutritionists who are the experts on this topic. But for this presentation, I will just provide a general overview of each to give you an idea of what the characteristics are. So a diet diary, what implies is the participant recording everything they eat in a very detailed manner. This means recording brand names or labels even of prepackaged foods, recipes of homemade foods, cooking methods, restaurant meal details, and of course, for every item, we have to record the quantities. As I mentioned before, quantities will be recorded according to the predefined approach that you will provide the participants in the instructions. So we could ask them to weigh every single item. We could ask them to refer to photographs or use other type of measurements, but it has to be decided in advance. And this process, the diet diary, it goes over more than 1 day for sure. It's at least 3 days. It can go up to 10 days. And this could be consecutive days or not. And they should ideally include weekdays and weekends to capture day-to-day variations. And for gluten studies, this type of diet diary is usually accompanied by a list of food products for which the participants should record intake or could refer to. And they will have room, of course, to add anything else. This is an open diet diary. So it's a very comprehensive option. Another option is to do only a 24-hour recall. So it would be similar to the diet diary in the sense that we record everything the participant eats in 1 day. But in this case, the recording of the food consumed is led by a trained interviewer. So you go somewhere and they interview you. The interviewer will help the participant accurately recall the food and drinks intake. They can use reference photographs, measurements, etc. And ideally, more than one 24-hour recall is completed again to capture variability. And then the third option I wanted to mention is the food frequency questionnaire. In this case, the participant records their intake by themselves, but instead of using an open diary, they select food and drink options from a questionnaire. So this is really a survey where you list food items and you have to indicate frequency. So how often, 3 times per week, every day, I don't know, and the amounts consumed in each of the eating occasions. So for this method, as you can imagine, the development of the questionnaire is extremely important to be able to capture everything. And this questionnaire, before launching, it has to be tested and validated in the target population. So depending on the characteristics we just saw, each method has its advantages and limitation. The level of accuracy and detail, for example, may be higher with a multiple days diary, but it requires a high level of involvement from the participants. This is really time-consuming. The 24-hour recall can also be quite accurate and detailed, but you need to cover more than 1 day. And importantly, it requires the intervention of a trained interviewer. And the food frequency questionnaire could be simpler for participants to complete. And if it's well developed, it can have very good accuracy. But again, we have to consider that it relies on the participants' ability to recall their consumption and to adequately estimate the amounts of food consumed.
So each of them has its advantages and limitations. And finally, some studies can sometimes use a combination of methods. So for example, a food frequency questionnaire and a 24-hour recall. But this depends on the objectives of the dietary assessment. So coming back now to the gluten context, let's see the types of outputs we could obtain from a dietary assessment of the celiac population. As we keep saying, well, the very important output is the characterization of the products consumed by our population in terms of types of products and quantities studied. The quantities ideally would be presented as a distribution, not just a mean, so we can integrate individual variability in our analysis. I'm showing an example here on a table here from a dietary study on was conducted in European, Mediterranean, and Nordic countries. And in the table, I'm showing only data related to Spain, and they have several countries, but I cut the table to make it fit. And you can see the level of consumption for different food groups in grams, as well as the total daily intake for the country, all in the form of percentiles. So we're talking about the distribution. We don't have one single value that is a mean. And in the figure just below here, this is from the same study, we have the total daily intakes of gluten-free foods in grams for the 4 countries that they studied. Again, in percentiles, so showing us the entire range, if each line is a range, not just the mean. And this allows to identify some differences. You can already visualize them between the populations. For example, in Italy, I circled here in red, high consumers or maximum consumption can reach more than 500 grams of gluten-free foods per day. And these individuals would have an intake above 10 milligrams of gluten per day if these gluten-free foods have levels of gluten of 20 ppm as the threshold, right? The Codex threshold. So this is already like a safety assessment, right? And this is another of the very interesting outputs we can take out of this kind of study. Basically, we can simulate a worst case scenario with high consumption levels. We don't have to use the maximum because maybe that's not realistic, but we can consider the 95th percentile of the consumption distribution, so the upper range. And we can also assume that all the gluten-free products consumed are at the 20 ppm threshold of gluten. And then we can calculate the daily gluten intake. And then we could see if different population subgroups, for example, men versus women, or per geographical area or socioeconomic status, I don't know. We could see if different population subgroups have different exposure levels and if they are actually adequately protected. And as I mentioned before, apart from safety, we can evaluate nutrient intake. If we have data for the entire diet, we could do a global comparison between celiac and normal diets. Or if we focus only on gluten-free packaged foods, we can compare also the nutritional quality against the gluten equivalents. So let's move now on to the challenges, which is the topic of our presentation. By now, you have probably thought of several challenges when developing and implementing a dietary assessment. We can mention challenges related to the dietary assessment in general, right? Intrinsic to methods and standardized things. But we can also think of specific challenges to gluten studies. So first, defining the scope of the dietary assessment is not that simple. Of course, it should be related to the study's objectives, but we have mainly 2 options. Either we cover the entire diet, or we focus on gluten-free products only. Covering the entire diet is, of course, a comprehensive study. We would be able, for example, to assess the overall nutrient intake of celiac individuals, as I mentioned just before. It would allow us also to estimate a percentage of celiac individuals that consume a certain type of labeled gluten-free product.
and other applications, but it implies a high burden for participants, which could actually limit the recruitment of participants. And the processing of the data is expected also to be quite long. We could also narrow the scope to labeled, also prepackaged labeled gluten-free foods only. And in this case, the study would be shorter for the participants, and processing the data would be simpler. And in terms of nutrition, we could assess the nutritional contribution of labeled gluten-free products compared to their equivalent gluten versions, right? Like we said before. Regarding the methods, we saw there are inherent challenges related to each of them in terms of accuracy, level of detail, etc. For gluten assessments, usually diaries so combined or separately with a food frequency questionnaire are used. But again, the decision here is more related to the objectives of the study and the availability of resources. About the instrument, choices, as we said, are mainly paper or electronic. So paper may be more time consuming for participants, right? Because you have to write everything. Also for the managers of the study, you have to mail stuff. It's maybe more work from that point of view, but we need to think of the target population. If we decide to use an electronic method, would they be able to actually use it? Would it require training sessions, etc.? So something to evaluate. And if we choose electronic, let's say, we need to check if there are any existing dietary assessment tools currently available, because there are a number of dietary assessment tools for nutritional studies, right? Could we apply them to our study's objectives and target population? So would this be valid for celiac assessment in the specific population? And if not, we could consider developing a specific tool, but this would be, of course, long and costly, right? About the participants, so a challenge here would be to recruit a representative sample. We need individuals that have a celiac disease diagnosis, of course, because we want this to be representative of the celiac population. This condition, however, celiac disease, is usually confirmed with a biopsy, and not all persons who consider themselves celiac have had this diagnosis. Since we cannot verify the diagnosis of participants, then we risk including participants that are not actually celiac in our survey, right? We launch a survey, we say celiac patients, please complete it, and people may complete it, but they may not actually be celiac. And even if they're diagnosed, let's say, we would really want to reflect the dietary habits of celiac patients who adhere to a strict gluten-free diet. There are indicators to assess how strict the gluten-free diet they follow is, but again, we won't be able to do it, so we won't be able to verify how strict they are with the adherence to their diet. Another option to maybe be sure that we get celiac people is through health or community organizations that target this population. But this would give us what is called a convenience sample. This could include some bias, because individuals that engage with this type of organizations have a better understanding of the management of their disease. And then it may not be the case for celiac patients who are not part of the organization. Okay, so this would be, it's not a problem, it's something just we need to acknowledge in our study, like, acknowledging that maybe if we contact people through an association, we may have this bias, but at the same time, we're sure they are celiac individuals. We're more sure than if we just target their general population. And also, well, another challenge with respect to the participants is that all options presented, all methods presented, require a high level of engagement of participants. In our gluten context, this may imply recording labels or keeping labels or taking photos of labels of all prepackaged foods consumed, or weighing portions,
which could either discourage the participation or maybe lead to inaccurate reporting. So something to balance here. And finally, I made that red rectangle for this. The major challenge, considering our gluten context, and particularly if we're talking about the Middle East or Gulf countries, is the development of a list of gluten-free foods adapted to the target population, because this doesn't exist at the moment. It would need to be developed. So, for example, celiac patients in Jordan most likely consume different types of gluten-free foods than celiac patients in Italy, like we saw, or in China, I don't know. So this is a critical part of the work and requires thorough knowledge of the target population's habits. And this is something, again, where collaboration with celiac associations would be important. And we can also complement this or get data from market share data for gluten-free foods in the market we're studying. In any case, the outcome of this part of the work should be a comprehensive list of gluten-free foods available to the celiac patients of the target population. For prepackaged foods, ideally, the list should include product names, brands, and weights, to be able to track the ingredients information in each of these products. And once we have the list, it will need to be validated first among maybe a smaller sample of celiac patients before we include it and launch it in a regional or national scale study, whether it's a food frequency questionnaire or a diet diary. And then the individual items that we include should also be categorized in groups, because as you saw, when we present the data, we won't itemize everything. So we need to do groupings, and these groupings need to also make sense and reflect local consumption habits. Another thing that we may consider that could be complementary to a dietary assessment focusing on celiac patients is the analysis of gluten-free samples for gluten presence and levels. So this would generate data on the actual levels of gluten in gluten-free foods in the market. So we could do an actual exposure assessment, not only a worst case one based on the 20 ppm threshold. And this would allow us to identify the main sources of exposure for our target population. And if we focus on labeled gluten-free foods only, we could also evaluate compliance. Let's say there is a regulatory threshold in this jurisdiction, or maybe just compliance with the 20 ppm threshold from Codex, for example, per food category or origin of the food. And potentially we could identify problematic sectors. And we could also evaluate whether a lower threshold could be achievable under current practices in this market or in this industry. Because, by the way, I should have mentioned this before, there are jurisdictions that have thresholds lower than 20 ppm for gluten-free foods. For example, Argentina has a 10 ppm threshold, and even lower, Australia, New Zealand, and Chile enforce a non-detect level of gluten in gluten-free foods labeled as such. And lastly, to end the presentation, I want to highlight the importance of gluten-free foods and why studies on this subject are needed. Of course, gluten-free foods play a critical role for celiac patients. They allow them to limit the clinical manifestations of their condition. They also are necessary to achieve a balanced diet. And they're important also to minimize differences with non-celiac patients, right? You want to be able to share a meal with somebody, so you need to, that is not celiac, so you need to have options adapted to you. So basically they impact safety, health, and social lives of this community. And from an economic point of view, gluten-free foods are a fast-growing market, expected to reach the $30 billion in 2028, which is a lot. And this is because not only celiac patients adhering to a strict gluten-free diet consume these foods. In fact, there's a health trend associated with gluten-free foods. So lots of other consumers are attracted to them.
As an example, I can mention that in the United States, about 25% of the population consume gluten-free foods, not following a strict gluten-free diet, but purchase these products. And this percentage of 25% is much larger than the percent of celiac patients in this population, which I believe is around maximum 1%. So we have this double health and economic interest in this type of foods. So with that, I would like to thank you for your attention, and I wish you an interesting discussion in the rest of the scientific day. Thank you very much. الآن راح يكون في عنا عرض من السيدة عابدة القيسي رئيس جمعية رعاية مرضى السيلياك حول تعزيز الوعي وممارسات إدارة مرضى السيلياك، وبالإضافة إلى عرض جهود المملكة الأردنية الهاشمية في هذا القطاع. فتفضل. يسعد صباحكم جميعا، وبتشكر حضوركم من خصوصا الجايين من أكثر من مؤسسة. حضوركم صراحة كثير قيم بالنسبة لنا اليوم كمصابين سيلياك وكجمعية. بتشكر طبعا المختبرات العسكرية على تنظيم هذا اليوم العلمي، والجي فورس بكافة الأعضاء وكل المشاركين. إذا في عندنا المواصفات والمقاييس، الغذاء والدواء، غرفة الصناعة، على كمان لأنه كانوا شركائنا في، والجهات الثانية ما ذكرتهم جميعا كانوا شركائنا في إعداد المواصفة الخالية من الجلوتين. صراحة بيهمني كثير يعني أحصل على كل انتباهكم اليوم، لأنه موضوعنا مش موضوع صراحة بس هو محاضرة وخلص. أنا جاي اليوم بصفتي أول إشي رئيسة جمعية مرضى السيلياك، ثاني إشي بصفتي إنه مصابة بمرض السيلياك. إحنا بجمعية مصابين أغلبنا، وجايين نوصل يعني جزء من خلينا نحكي رحلة حياتنا. بديش أوصفها بمعاناة رغم إنها هي معاناة فعليا، بس الواحد بيحاول إنه يكون إيجابي. حاولين نوصل صوتنا لكل حدا فيكم كأشخاص أفراد وكأشخاص بتمثلوا مؤسسات اللي أنتم موجودين فيها. رح أحاول إني أختصر قدر الإمكان، ما رح أطول عليكم، بس بهمني مبدئيا أسأل كمسميات، وهذا السؤال باستمرار بطرحه. مين فيكم سمع بمرض حساسية القمح؟ لو سمحتوا بس ترفعوا إيديكم عالي. حلو. مين فيكم سمع بمرض السيلياك بمسمى السيلياك وليس حساسية القمح؟ تمام، يعني هو عدد السمع بالسيلياك أقل من حساسية القمح، وهذه الجزئية اللي احنا دائما بنحاول نركز عليها. مبدئيا جمعية رعاية مرضى السيلياك جمعية الحمد لله تأسست في نهاية 2018، لنا 6 سنين. بس راح قبل ما أكمل أحكي عن المحاضرة راح أحط رسالة من سيد البلاد قائدنا الملك عبد الله، اللي هي إرث متبادل متناقل للجمعيات كلياتها ولكل الجهات ولها. رنا الحسين لكن إرثه ومبادئه راسخة، وأصبحت ثقافة فينا ونهج عمل. وشعار الحسين رحمة الله عليه: الإنسان أغلى ما نملك. صراحة ليش الإنسان أغلى ما نملك؟ هلا إحنا في جمعية رعاية مرضى السيلياك تفاجأنا بعدد مصابين السيلياك. يمكن هذا العدد يكون يعني يدهشكم جميعا. يقدر عدد مصابين السيلياك في الأردن ب4 مليون مصاب. يعني أنت ما عم تحكي لا عن 100 ولا 200 ولا 1000 ولا 2000، فأنت عم تحكي عن عدد كبير. معاناتنا بنرجع بنحكي هي للأسف هي كلمة واقع حال، هي معاناتنا بأنه ما في وعي بالمرض لا عند الجهات خلينا نحكي بغالب حتى الجهات الطبية الحكومية. وين ما عم نروح نواجه أو نقدم خطابات للجهات، ما في وعي بإيش حجم معاناة المريض ولا شو هو المرض بحد ذاته. ما في معرفة بإيش هو مرض السيلياك. فأنا هون رح أعطي نبذة عن مرض السيلياك قبل ما نحكي من هي الجمعية، بعدين ندخل على شو الجمعية وشو إنجازاتنا بالتعاون كمان بالإنجازات اللي بالأردن. يعني شو كان في إنجازات على صعيد السيلياك. هلا السيلياك زي ما حكينا قبل شوي هو ليس حساسية القمح، وحساسية القمح ليست السيلياك. هلا أنا مش بالمجال الطبي، ولكن أنا من ضمن تجربتي في المرض تشخيصي كعابدة قعدت 20 سنة لتم تشخيصي. من أنا عمري 17 سنة وأنا بعاني لتشخصت على عمر 37. في 20 سنة مرحلة معاناة عند الشخص المصاب صراحة لا يعتبر يعني جزء بسيط من حياته. أنت بتحكي عن نص عمرك وأنت عم بتعاني وأنت مش عارف شو ظرفك. وبالصدفة سبحان الله في عنا هون بالقاعة
أكثر من حدا، يا إما هو مصاب يا إما أهل لشخص مصاب، وفعلا كنا بنجمع على نفس الفكرة، إنه إحنا عم نقعد سنين طويلة من عمرنا لبين ما يتم تشخيصنا. ليه مهم نعرف شو هو السيلياك؟ السيلياك هو عبارة عن مرض مناعي وراثي وذاتي. مناعي يعني بصيب الجهاز المناعي اللي بجسم الإنسان، ولكن حساسية القمح هو عبارة عن مرض تحسسي زي حساسية اللاكتوز، حساسية المكسرات اللي احنا بنسمع عنها بشكل يومي. فضروري انه احنا نركز انه حساسية القمح ليست السيلياك، ودائما هذا احنا دائنا، والحمد لله عندنا ممثلين من وزارة الصحة دائما دائنا بنوجهه انه حتى مخاطبة اطباء الجهاز الهضمي انه سموا الامراض بمسمياتها، لانه كثير بتوفر معاناة على الشخص انه يعرف شو هو مرضه، لانه حساسية القمح يمكن الشفاء منها ولكن السيلياك لا يمكن الشفاء منه، هو مرض مزمن مدى الحياة ولا يوجد علاج، يعني حتى علاج ما في إلنا غير الحمية. في عندنا الجزء الثالث اللي بتعلق بالجلوتين اللي هو اسمها نون سيلياكي جلوتين سنسيتيفيتي، وهو عدم تحمل الجلوتين أو حساسية الجلوتين غير السيلياكية. هلا السيلياك بصير هو عبارة عن ردة فعل مناعية من جسم الإنسان نتيجة البروتين اللي كنا قاعدين عم نحكي عنه هلا المحاضرة من اليوم العلمي من أول لآخره، اللي هو بروتين الجلوتين. في معنا هون ناس مهندسين تغذية، وفي معنا تغذويين، وعندنا كيميائيين، بس مش الكل بيعرف شو هو الجلوتين. الجلوتين هو عبارة عن بروتين موجود في القمح، فهو أحد بروتينات القمح وليس كل القمح بحد ذاتها. كمان هاي جزئية اختلاف تاني، لأنه السيلياك إحنا بنتحسس أو بنتعب من بروتين الجلوتين، ولكن حساسية القمح بتعبوا من كافة بروتينات القمح، وهي جزئية كمان بنركز عليها. هلا شو بصير لجسم الانسان لما يدخل احنا الصابين السيلياك، لما يدخل الجلوتين لجسمنا؟ اللي بصير انه الاكل بتم بالامعاء هضمه، وبتم انتقاله للامعاء الدقيقه. الامعاء الدقيقه سبحان الله من اسمها فهي كثير دقيقه، ولكن الله سبحانه وتعالى خلق فيها خملات او الاهداب اللي هي مسؤوله عن امتصاص كل شيء بالغذاء، من املاح معدنيه لفيتامينات، كل شيء بتم امتصاصه بالامعاء الدقيقه عن طريق الخملات. احنا مصابين السيلياك شو بصير؟ هاي الصوره بتوضح. هلا هاي هي صوره الخملات اللي هي على شكل هيك اصابعكم كلياتها، هل هي خملات الامعاء، ولكن احنا لما يترسب عليها الجلوتين الاجسام المضاده بتهاجم هاي الخملات وبتدمرها، فبصير هيك امعائنا ما فيها خملات وهي مسطحه. فالسيلياك بالعربي اسمه الداء البطني لانه بصيب منطقه البطن وليست المعده، او الداء الزلاقي. الزلاقي مره احد دكاتره الانوروا بيناقشني بيقول لي هاي الترجمه غلط، بقول له لا مش غلط، اسمه الداء الزلاقي لانه فعلا امعائنا بتصير كانها بنزلق منها الاكل، فما بيكون في اي امتصاص للمعادن. طبعا احنا متخيل حياتنا ايش، انه ما في امتصاص، ما في فيتامين د، ما في حديد، ما في كالسيوم، ما في شيء، ما بتدركوا حجم المعاناه من عدم امتصاص هاي الشغلات. وهلا رح نحكي عن مضاعفات المرض واعراض المرض. زي ما حكينا السيلياك ما في العلاج، علاجنا الوحيد هو حمية خالية من الجلوتين مدى الحياة. برجع بأكد، حمية خالية من الجلوتين صارمة مدى الحياة. يعني التلوث اللي قاعدين عم بيحكوا عنه الدكاترة هلا انه تلوث بخطوط الانتاج، يعني شبه هالكلمة بتحكي مع مصنع شيبس بحط لك شعار خالي من الجلوتين، بقول لك هذا بس ذرة. طب خطوط الانتاج بقول لك عادي، ما انا بمسحها وبشتغل ثاني يوم جلوتين فري. لا ما في بمسحها. احنا قاعدين عم نحكي الدكاترة، دكتورة سليفيا والدكتور امين والدكتور سموئيل، كلهم والدكاتره اللي قبل كلهم حكوا نسبه التلوث بالجلوتين 20 بي بي ام، يعني عشان يكون الغذاء خالي من الجلوتين لازم يكون اقل من 20 جزء من المليون. يعني غبره الطحين لو انتشرت هلا هون انا ما بقدر اكل ولا شيء، وفعليا اصلا ما بقدر اكل ولا شيء. هلا ان شاء الله تكونوا كلكم دقتوا المعمول اللي تضيف بالبوفيه، احنا جبناه اظن هذا معمول خالي من الجلوتين، احنا جبناه خصوصي عشان ندوقكم انه خالي من الجلوتين، مش شيء من الفضاء، إشي بالعكس عادي وطيب وخفيف على المعدة، وفوائده بصراحة أكثر من إيجابية، يعني أكثر من سلبياته. فهو إشي عادي، بس مجرد ما الشيف مسك حبة المعمول وحطها بالصحن، وكان قبليها ماسكة حبة كوكيز بالقمح وحطها بالصحن، فأنا معناته ما بقدر أمسك هاي المعمول وأكلها. فعشان هيك أنا تجنبت أكل أي إشي اليوم هون عشان أقدر أكمل معكم النهار كله، لأنه أنا من ضمن الأشخاص اللي مباشرة بتبين علي الأعراض. فحكينا السيلياك بصير في ضرر بالامعاء، حساسية القمح لا تسبب ضرر بالامعاء ولا بتسبب بالخملات ولا شيء، هي عباره عن تحسس. هلا عدم تحمل الجلوتين بيشترك بالسيلياك في انه في بعض الاعراض مشتركه مع بعض، ولكن لا يسبب كمان ضرر بالامعاء. فهو الخطر الاكبر يكمن في انه السيلياك يسبب انه الاجسام المضاده تعمل على تدمير الخلايا الليمفاويه المعويه والاهداب بالامعاء،
بالتالي بتسبب مضاعفات تانية للمرض. هلا هون انا حطيت صورة الحرباية هاي قصدا لانه هاي هي الخطأ الشائع، او هو بسموه حتى برا بسموه السيلياك بالحرباية لانه هو مرض متلون. من ضمن لما نطلع نعطي محاضرات توعوية بيقولوا لي طب شو اعراضه عشان نعرف اذا في حدا مصاب عندنا. السيلياك للاسف له اكثر من 250 عارض، وهذا هو اللي يعني هذا هو اللي بصعب تشخيصه. يعني 250 عارض لأنه بيشترك أعراضه مع أمراض تانية منها مناعية ومنها غير مناعية، فعشان هيك هو يصعب تشخيصه. إذا بنلاحظ هون هاي الخريطة هي أعراض اللي بيسببها السيلك، حتى إنها جزء منها. ملاحظين من الدماغ للأسنان للعظام للأمعاء، في عندك أعراض بتكون في الجهاز الهضمي اللي هي منطقة البطن هاي المحطوطة باللون الأصفر، والباقي كلها أعراض يعني غير مرتبطة بالجهاز الهضمي. فهو بسبب هشاشة بالعظام، بسبب نقص حديد حاد. يعني بتحدى أي حدا هون موجود إذا بحكي لي إنه ما في عنده حدا بعيلته عنده نقص حديد من الصبايا مثلا أو هشاشة عظام بعمر مبكر، فهو عنده للأسف أعراض كثيرة مشتركة مع أمراض تانية، وهذا اللي يعني بصعب تشخيصه. بس الأسهل هلأ بعد ما صار في محاضرات توعوية إنه صار الطبيب مباشرة يطلب للإنسان إذا تواجدت عنده أكثر من عارض يطلب له فحص السيلياك، وفعلا عم بيتم تشخيص حالات من على مستوى دكتور الأسنان. إحنا بعيادات الأونروا عم نعمل education للستاف لعيادات الأونروا والطاقم الطبي الكامل، بيكون في أطباء أسنان، بيكون في أطباء أطفال، مباشرة ثاني يوم بعد المحاضرة عم بيرجعوا للمرضى تاعونهم، وهيك بيكتشفوا في أطفال صغار عمر 5 سنين أسنانهم كلهم مسوسة أو بنية الأسنان غير الشكل الطبيعي، وهون بيكتشفوا إنه هذا الطفل مصاب بالسيلياك. إجهاضات متكررة عند السيدات، يسبب للأسف السيلياك إجهاضات متكررة. عندنا بالجمعية حالتين، وحدة 11 سنة والثانية 13 سنة إجهاضات متكررة بسبب السيلياك، بعدين تم تشخيصهم. يعني أنت عم تحكي إن 11 سنة الأم محروق قلبها على إنه يا ربنا يرزقها الذرية الصالحة، أكيد إحنا بناخذ بالأسباب، يعني ربنا ما كاتب لها، بس بنفس الوقت ترجع يعني ولما تيجي وحدة تحكي لي وتقعد تبكي بتقول لي بس لو شخصوني قبل ما يكون في انقطاع للطمث أو شيء، يعني هذا كله بيلعب دور. فعشان هيك يعني رسالة إنها توصلكم لكل حدا فيكم كتير مهمة بالنسبة لنا. هلا مضاعفات مرض السيلياك، هاي المضاعفات الأساسية. يسبب سرطان، نعم السيلياك يسبب سرطان. عندك السرطان يا إما بيكون بالورم الليمفاوي المعوي أو سرطان في الأمعاء الدقيقة. يسبب سوء تغذية وفقر الدم. أغلب الصبايا عندنا عم بيتم تشخيصهم إنه عم تاخذ إبرة الحديد شهرين 3 بيرجع الحديد بنزل. ما حتى الدكتور بقول لي يعني إحنا ما كان يخطر على بالنا إنه في خلل. لا، بقول له دكتور يعني مستحيل إنسان تعطيه حديد أو تعطيه حبوب حديد ما بصير في امتصاص وبضل الواحد طول عمره على حبوب الحديد، يعني ما في منطق، معناته في سوء بالامتصاص. لازم دائما ندور عن السبب، مش دائما إنه خلص نكتم الأعراض وانتهى، لا إحنا قاعدين بندور على الأسباب اللي وراء هاي المشاكل. مشاكل في الجهاز العصبي، نوبات صرع. من احدى الصبايا اللي معنا هي ممرضه ابنها كانت تجي نوبات صرع ابيليبسي، وكان عنده شورت ستيشر، كان كثير اقصر من عمره، يعني فرق كثير واضح. يعني الطفل بصف 8 طوله طول طفل بصف 4 ابتدائي، فقصر القامه كثير عم بيلعب دور. بسبب هشاشة عظام وفقدان بكثافة العظم. عندك أطفال 13 سنة 14 سنة عندهم هشاشة، يعني مش منطق إنه الولد كل ما يوقع ينكسر. إحنا بس بنروح بنجبر وبنروح. عنده نقص فيتامين د، طب ليه عنده نقص فيتامين د؟ ليه عنده نقص كالسيوم؟ لازم دائما ندور على الأسباب، مش بس ناخذ سبلمنتس أو يعني هي يعني المغذيات أو هاي الشغلات اللي بتفيدنا كفيتامينات وهيك ونكتفي. لا، لازم دائما ندور على السبب. بسبب مشاكل في القلب، مشاكل في الكبد، بسبب عقم وإجهاضات متكررة عند الرجال. فهو للأسف مرض مضاعفاته جدا خطيرة، وإحنا يوميا حتى الجهات الحكومية كخدمات طبية أو كوزارة صحة بالقطاع الحكومي أو القطاع الخاص، المريض قاعد بتكبد مبالغ هائلة من حياته. يعني أنا طول عمري وأنا حكينا من عمري 17 سنة وأنا بعاني، كنت دائما يقولوا لي قولون عصبي قولون عصبي قولون عصبي، يعملوا تنظير يكتفوا بتنظير المعدة. طبعا هو هلا بنحكي في التشخيص ما عنده فكره الدكتور انه يوصل لمرحله الامعاء ويشوف اذا في عندي مشكله او لا. وصلت لمرحله امراض الدم، وصلت بالمراجعه على حساب الخاص لمرحله امراض الدم، بعدين تم تشخيصي. ليه الانسان يتكلف اول شيء معاناه اوجاع، ثاني شيء تكاليف ماديه هائله، او الحكومه اذا كانت اعفاءات، الحكومه عم تتكلف انه المريض عم بتنقل لجهاز هضمي لجهاز عصبي للجلد، مشاكل بالجلد لمشاكل في العظام، بعدين بيتم تشخيصه بالسيلياك. لا،
أنا كطبيب إذا مجرد ما شفت في أعراض متكررة أو مشتركة عند المريض بطلب له فحص هالسيليك مش هالفحص المكلف. بالعكس أنا بوفر على الحكومة، بوفر على المريض يعني رحلة معاناة جدا طويلة. هلا بنيجي نحكي عن الجمعية وشو دورها. جمعية رعاية مرضى السيلياك هي أعضاء الجمعية. إحنا بفضل رب العالمين تأسسنا في نهاية 2018. مجلس الإدارة بتكون من 11 عضو. كل الأعضاء اللي بالجمعية، إحنا تقريبا نمثل 39 عضو هيئة عامة، كلنا مصابين بالجمعية أو أهالي أطفال مصابين. شرط أساسي إذا أنت مش عايش القرصة السيلياك والمعاناة اليومية اللي إحنا عايشينها فأنت مش رح تعرف إحنا شو عم نحكي عنه. فإحنا شرط أساسي إنه يكون الإنسان فعلا مصاب بالسيلياك. في عندنا بالجمعية لجنة علمية الحمد لله، هذا اللي بيميزنا عن غيرنا من الجمعيات، إنه في عندنا لجنة علمية، في عندنا صيادلة، في عندنا ممرضين، في عندنا على المدربين على الحساسيات المتعددة للأطعمة. بالإضافة لأنه جمعيتنا يعني ارتأت فكرة إنه إحنا ما نكون جمعية خيرية عادية، إنه بس فكرة إنه نوزع طرود أو نعمل محاضرات توعوية عادية ونروح، لا. إحنا الجمعية العربية الوحيدة على مستوى العالم الحمد لله الحاصلة على انتساب لاتحاد الجمعيات الأوروبية لمرضى السيلياك، وهذا فعلا بيميزنا إنه على استمرار على اطلاع على الدراسات الجديدة والأبحاث وعلى يعني best practice اللي هي يعني الممارسات اللي في منها فائدة وتوعوية للمرضى. بالإضافة إنه حالياً تم تشكيل مجموعة من دول البلقان ودول الشرق الأوسط، والحمد لله الأردن كمان هي الدولة العربية الوحيدة ممثلة فينا كمان للتوعية بمجال الأطعمة الخالية من الجلوتين وفحصها. وهون كتاب انتسابنا لاتحاد الجمعيات الأوروبية. هلا ملخص، تأسسنا بال 2018، بال 2019 ودائما وبفتخر صراحة، وبما انه اغلبكم هون كوادر عسكريه دائما بيقولوا لي برا بس يعملوا معنا مقابلات بيقولوا لي الجيش، بفتخر انه اول مشروع انساني كان بالتعاون مع الجمعيه كان مع القياده العامه للقوات المسلحه. تم اطلاق مشروع انساني بموافقه من رئيس هيئه الاركان المشتركه. بدايه كانت المختبرات العسكريه، الاعلام العسكري، كمان عندنا كان في المؤسسه الاستهلاكيه العسكريه، بالخدمات الطبيه قسم التغذيه، مديريه التغذيه، وغيرها من والدفاع المدني كمان ساعدنا. خلال جائحة كورونا، يمكن هذا السلايد في ناس ثانيين يعني كانوا حاضرين معنا محاضرة ثانية شايفينه. خلال كورونا كلكم بالأردن كان في باص متنقل يوزع عليكم على الناس العاديين خبز. إحنا طبعا لا كان في خبز يتوزع علينا ولا حتى طحيننا موجود بالمحلات العادية. فكان فكرة إنك تعمل لابنك لقمة خبز هاي يعني إشي خلينا نحكي شبه مستحيل أو حلم. فإحنا بادرنا على أنه كل مصاب سيلياك يتواصل معنا خلال جائحة كورونا. تم توزيع 2800 كيلو مجانا من خلال كوادر الدفاع المدني واصل لكل مصاب على باب بيته، سواء المصاب غني أو من عائلة متعففة. وصلوا 3 كيلو مجانا على باب بيته لحد ما يقدر الواحد تنفتح الأمور شوي ويقدر يطلع ويجيب لأولاده الأكل المتاح لهم. بال 2021 تم توقيع اتفاقيات تعاون مع عدد من الجامعات، من ضمنها هون كمان جامعة البتراء، بتشكرهم كمان على حضورهم. لغايات كثيرة طبعا الهدف من الجامعات والمستشفيات والمختبرات الطبية والأطباء. وبال 2022 كمان أطلقنا بطاقة مجانية لمنتسبينا رح نحكي عنها. تم توحيد جهود 17 دولة عربية. شو الفكرة من توحيد جهود 17 دولة عربية؟ هلا مصاب السيلياك الأردني لما يطلع السعودية مثلا نحكي مع السعودية بتساعده بالحرب. خلال الحرب الأخيرة على لبنان اجوا أكثر من حدا من مصابين السيلياك هربوا على الأردن، فإحنا تكفلنا على إنه إحنا نأمنهم بالأصناف الخالية من الجلوتين اللي عندهم، أو كنت أخذهم أنا عشان أوديهم على المحلات اللي يقدروا يشتروا فيها أصناف خالية من الجلوتين. فإحنا يعني بنشتغل إنه بلاد العربي أوطاني فعلا، إنه وحدنا جهودنا كلنا كبعض على أساس نخدم أي مصاب سيلياك عربي بالنسبة لنا أو أجنبي، بس كباقي الدول العربية نخدم أي مصاب سيلياك وين ما تنقل إنه نقدر نأمنه بالأصناف الخالية من الجلوتين. هلا هاي النسبة اللي حكيت عنها هاي امبارح أنا حددتها دراسة، لأنه الإحصاءات لغاية شهر 7 2024 بحكي لك عندك 11 مليون و630 ألف 323 عدد سكان الأردن، من ضمنهم مصابين السيلياك تقريبا 234 ألف. يعني إحنا عم نحكي عن 4 مليون مصاب. ليش؟ لأنه نسبة مصابين السيلياك بالأردن طبعا هي بتختلف من دولة لدولة، ولكن بالأردن حسب آخر إحصاءات بسموها سير بريفالنس اللي هو الانتشار المصري، توصل نسبة الانتشار السيلياك في الأردن من 1.5 ل 2%. فأنت ما عم تحكي عن نسبة بسيطة صراحة، في نسبة يعني لازم تتاخذ بعين الاعتبار عن كل الجهات الحاضرة حاليا. توزيع المرضى للأسف أكثر من 50% من مصابين السيلياك هم أطفال.
أنت تحكي أطفال، يعني أغلب الأطفال بأصغر عمر عندنا كانت 9 أشهر وجر. طبعا ما في عمر معين لتشخيص السيلياك، في ناس بتشخصوا على صغر، في ناس على كبر، في ناس يعني أكبر مريض عندنا عمره 73 سنة جديد تم تشخيصه بالسيلياك. ليش؟ لأنه مرض السيلياك ما بيكتفي على أنك أنت، هو حكينا مرض مناعي وراثي، ما بيكتفي على أنك أنت حامل للجين الوراثي، لأنه 37.5% حاملين للجين الوراثي، بس مش معناته أنه مصاب بمرض السيلياك. فهو لازم يكون في اكتيفيشن للجين. في ناس بتفاعل عندهم الجين الوراثي نتيجة أمراض مناعية أخرى، في ناس بتفاعل عندهم الجين نتيجة أزمات نفسية أو ضغط نفسي. يعني إحنا كل سنة توجيهية من 4 ل 5 جداد طلاب توجيهي بتشخصوا على الستريس التوجيهي، يعني هاي أبسط الأمور. هلا حسب قاعدة البيانات اللي عندنا بالجمعية تقريبا الأمراض، طبعا في عندنا السكري، النوع الأول من السكري، وهي جزئية كثير مهمة نأكد عليها، لأنه كمان نرجع نحكي أغلب العائلات إلا ما يكون في عندهم طفل مصاب بالسكري. للأسف النوع الأول من السكري مرتبط مع السيلياك نسبة كثير كبيرة، لأنه المرضين محملين على نفس الجين الوراثي. فبالغالب الطفل المصاب بالسكري إحنا بنوجه أهله على القليلة كل 6 أشهر أو مرة بالسنة يفحصوا له السكري، أو إذا كان سكري يعني مصاب بالسيلياك يفحصوا له السكري، والمصاب بالسكري يفحصوا له السيلياك. لازم عشان نقدر نتدارك المرض بأوله وما يوصل الطفل لمرحلة متقدمة من ضرر الكمالات المعوية. أمراض الغدة الدرقية، الهاشيموتو، أنا من ضمن الناس اتشخصت هاشيموتو قبل ما أتشخص بالسيلياك. وأمراض الغدة الدرقية كثير للأسف يعني مرتبطة 25% مع السيلياك. التشنجات حكينا نسبة كثيرة، في تشنجات، هشاشة عظام، أنيميا، أمراض جلدية، أورام خبيثة 5% تقريبا، يعني عم تحكي عن أورام خبيثة بسببها السيلياك، في كمان نسبة كثير كبيرة صراحة، يعني لازم تتاخذ بعين الاعتبار. هلا زي ما حكينا كان شغلنا مع بالتعاون مع القيادة العامة للقوات المسلحة ومديرية المختبرات العسكرية، بتشكرهم يعني مش عارفة كثير بصراحة، يعني لأبعد الحدود، لأنهم ساعدونا بالتعاون مع الغذاء والدواء. كان في عملية رصد الأغذية، فكانت الغذاء والدواء تسحب العينات من السوق وإحنا نوجهها للمختبرات العسكرية. كان يعني بموافقة من رئيس هيئة الأركان المشتركة يتم فحص العينات من الجمعية مجانا، الحمد لله، نتأكد إذا كانت المنتجات خالية من الجلوتين ولا لا. وللأسف نسبة كبيرة من العينات كانت ترسب. يعني اللي كان المحل، أحد المحلات بيبيع المنقوشة ب7 دنانير الخالية من الجلوتين، منقوشة حقها 7 دنانير، انفحصت رسبت العينة، هو ببيعها ب7 دنانير وهي أصلا طلعت مش خالية من الجلوتين. فمعاناتك غير أنك أنت عم تدفعي كوست عالي على الصنف الخالي من الجلوتين، بالأخير بتاكليه بيطلع إنه في نسبة تلوث عالية. والمؤسسة الاستهلاكية العسكرية كمان من البداية كان في تعاون بيناتهم، والحمد لله. يعني في حدا هون معنا من المؤسسة الاستهلاكية العسكرية؟ مش موجود، أنا قالوا لي كان في حدا موجود. حاليا حضرنا واجهة في فرع مؤسسة طارق كاملة خالية من الجلوتين، ورح يتم إن شاء الله نشر هاي المبادرة على كافة مؤسسات المملكة. شو الهدف منها؟ للأسف بس عمان هي المحافظة الوحيدة باعتبار إنها العاصمة الموجود فيها الأصناف الخالية من الجلوتين، فإحنا توجهنا على إنه نقدر نوصل المنتجات الخالية من الجلوتين لكافة محافظات المملكة. مديرية الإعلام العسكري ما قصروا، كمان من شهرين كان في برنامج حلقة كاملة عن موضوع السيلك وعن الجمعية وتعاونها مع المختبرات مع المؤسسة الاستهلاكية العسكرية. هون كوادر الدفاع المدني وصلوا حتى بعد ما وزعنا الطحين، كان في أول عيد فطر بعد رمضان، طبعا فرحتنا بالعيد ما بتكمل غير بالمعمول، فكوادر الدفاع المدني وزعوا المعمول والحلويات على أطفال السيلك كمان على كل محافظات المملكة. وصل الأطفال السيلك معمول على باب بيتهم من كوادر الدفاع المدني. والحمد لله احنا بالاردن يعني بنحب الكوادر العسكريه، يعني صراحه يعني لها هيك طابع كثير ايجابي بانفسنا. فالطفل اللي واصله معمول ومن كادر عسكري يعني كانت فرحته بصراحه لا توصف. هلا مهام الجمعيه نشر الوعي. عندنا الشيف الله يجزاها الخير اللي عملت لكم المعمول اليوم، ان شاء الله يكون عجبكم. طبعا ما في حدا خلينا نحكي كواليفايد انف او عنده الخبره الكافيه انه يعمل منتجات خاليه من الجلوتين. فالاكاديميه الملكيه لفنون الطهي استضافتها وهي اعطت ورشه هناك. باستمرار بنعمل فعاليات، كانت السبت الماضي فعاليه عملنا بوفيه كامل خالي من الجلوتين، وجوا اطفال حضروا موفي واكلوا كل شيء كان جلوتين فري. واحده من الصبايا الكبار يعني معنا وعندها طفلين، يعني عندها اولاد اثنين بس هي المصابه، بتقول لي عيب، يعني عيب اوصف هذا الحكي بس حاسه حالي داخله على الجنه. ليه؟ لانه كل شيء قدامها كان جلوتين فري. ففرحتنا احنا الكبار انه تلاقي شيء خالي من الجلوتين صراحه، يعني بوضعنا الحال يعني صدقا لا توصف، يعني سواء كنا صغار او كبار. نطلع احنا زيارات ميدانيه على كل محافظات المملكه، بناخذ معنا مطبخ انتاجي متنقل صغير، بنعلم الامهات كيف يشتغلوا الخبز الخالي من الجلوتين والحلويات. امبارح كمان كان في ورشه قطايف على الواتساب، قبل رمضان عملنا السمبوسك والقطايف والخبز الخالي من الجلوتين للامهات
عشان نوفر. ليه؟ لأنه تكلفة الخالي من الجلوتين كثير غالي. 4 خبزات الحجم الصغير بعض المحلات بتبيعها ب3 دنانير ونص. حكينا بنرجع بنحكي مرض مناعي وراثي. طب عندي عائلة بمادبة أولادها 6 مصابين، هاي إذا بدها تطعميهم خبز لحالها بدها راتب شهر يعني راتب جوزها أصلا ما بكفي. فيعني الخبز لحاله معاناة. فإحنا بنعلم الأمهات كيف يشتغلوا ببيوتهم حتى نوفر عليهم المعاناة، لأنه أصلا الطحين غالي. فيعني كمان يعني الطحين غالي وكمان يشتروا خبز، يعني الحمد لله رب العالمين. كمان من ضمن التوعية إنه تم تعيين ممثلين لنا في عدد من المحافظات، في عنا بالزرقاء، في عنا في إربد، في عنا في الكرك، في معان. مندوبينا بتواصلوا مع المصابين بشكل مستمر، بيساعدونا بتوزيع الطرود على المصابين، بالإضافة لأنه بتواصلوا مع المحلات التجارية. يعني بإربد ما كان في ولا محل، هلا صار في 12 محل في إربد ببيع منتجات خالية من الجلوتين. كمان نعمل حملات توعوية في مستشفى الجامعة، كانت هون حملة توعوية لا أخصائيين التغذية والستاف كامل كتمريض كأطباء كصيادلة عن المرض. وكمان تم نشرة توعوية بلغة بريل مع المجلس الأعلى لشؤون الأشخاص ذوي الإعاقة، لأنه طلعوا في أشخاص مكفوفين عندهم سيلياك يعني لا بيقدروا يشوفوا تلفزيون ولا حتى نصموا بكم ما بيقدروا يسمعوا أخبار. فقدرنا نوصل لهم المسج إنه إحنا موجودين كجمعية عشان نساعدكم من خلال النشرة التوعوية بلغة بريل. بالإضافة الحمد لله بتشكرها كمان باشمهندسة روحية معنا هون من قسم السياسات والبرامج التغذوية من وزارة الصحة. تم حاليا يعني الحمد لله أخذ موافقة من وزارة الصحة على أنه نطبع بروشور توعوي عن مرض السيلياك يتوزع على كافة سواء العيادات والمديريات الصحية. اشتغلت معنا الست روحية الله يجزاها الخير. تم عقد ورشات توعوية بالتعاون مع نقابة الصيادلة، إذا هون في لاحظت كان في عندنا صيادلة كمان، لأنه في أدوية كمان فيها جلوتين. فإحنا ما بنحكي إنه الجلوتين موجود بس بالأكل، كمان في أدوية فيها جلوتين. خلال 24 كمان تم توزيع طحين من الهيئة الخيرية الهاشمية. هلا تم توقيع مذكرة تعاون مع الأونروا عشان وعينا، كان الهدف إنه نوعي عيادات الأونروا وكمان المجتمع المحلي اللي هو مجتمع اللاجئين، لأنه كمان نسبة الإصابة كمان بينت عندهم كثير مرتفعة. وتم توعية كمان ووقعنا مذكرة تعاون مع وزارة التربية والتعليم. عقدنا من أول السنة لهلا يعني السنة الأكاديمية 72 ورشة توعوية ل 72 مدرسة الحمد لله. وكمان باستمرار بنلتقي كمان بالتعاون مع وزارة الصحة. التقينا مع عدد من الأهالي المشخصين حديثا. هون المواصف الخالي من الجلوتين الحمد لله الحمد لله الحمد لله بعد 5 سنين بطلت الأرقام تجمع عندي، تم اعتمادها من 1/1/2025 تم العمل يعني مباشرة إنه تطبيقها. بس إن شاء الله بدنا همتكم. أنا ما يعني كأشخاص أكيد ما رح أعرفكم كلكم، بس أي حدا فيكم مسؤول معني على إنه الأصناف الخالية من الجلوتين أو بنحط عليها خالي من الجلوتين إنها ما ينحط الشعار إلا بموافقات رسمية وبفحوصات. بتمنى منكم إنه على القليل نتواصل بعد الهاي، لأنه في نسبة كبيرة من الأصناف الخالية أو من الأصناف المش خالية من الجلوتين بنحط عليها خالي من الجلوتين وبتنباع بالسوق والمريض عم بياكلها. إحنا حارمين حالنا كل إشي، الخبز وكل شيء والمشاركات بالعزايم وكل إشي، بالأخير نشتري إشي خالي من الجلوتين ويطلع مش جلوتين. فبصراحة يعني عبء كثير نفسي قبل ما يكون عبء مادي. فبتمنى انكم تتواصلوا معنا عشان نقدر نلاقي حل لهاي المشكلة. تم كمان توعية الشفات في مجموعة من الفنادق بالتعاون مع جمعية الفنادق الأردنية. هاي البطاقة إيش بتفيد المصاب؟ هاي البطاقة بتفيد المصاب بأنه الحمد لله قدرنا نتعاقد مع مجموعة من المختبرات والأطباء والمستشفيات والمخابز والمطاعم بتقدم لهم خصومات، بالإضافة أنه أي مشارك بالفعاليات لازم تكون على رقم التسلسلي للمصاب. وحاليا كمان احنا مقيم مذكره تعاون مع جامعه اليرموك وجامعه البتراء، عم نعمل دراسات من جامعه الطب عم تعمل دراسات عن مرض السيلياك وارتباطه بامراض مناعيه ثانيه. ما بنقدر احنا طبعا حرصا على سريه المعلومات ما بنشارك لا اسماء مرضى ولا ارقام وطنيه ولا شيء، احنا بنتعامل مع الرقم التسلسلي حفاظا على السريه. للاسف احنا مجتمع شرقي، ففي كثير عائلات بتقول لك انا ما بحب حدا يعرف انه بناتي عندهم سيلياك، فاحنا بنحافظ على خصوصيه المصاب بنتعامل بس مع رقم السري. وتم تصميم شخصيات كرتونيه لتوعيه الاطفال من ضمنها جلوتينو، هذا اللي هو جلوتين الخفي. شو يعني جلوتين الخفي؟ هلا الجلوتين مش موجود بس بالخبز والشعير والمعكرونه وهاي الشغلات، لا للاسف الجلوتين موجود في كل شيء ما بخطر على بالكم. يعني معجون الاسنان في جلوتين، الدواء في جلوتين، الليب جلوس في جلوتين، يعني كل شيء ما بخطر على بالك. العصير في جلوتين، السمنه البلديه بتتحوج بالبرغل فيها جلوتين، البهارات اغلب البهاراتكم بالبيت يعني بحب ابشركم كلها فيها جلوتين، لانه بنطحن معها الشعير عشان نكسر نكهه
ويزيد وزن. فإحنا حتى بموائد رمضان إحنا ما بنقدر نشارك أي حدا بأي عزيمة، لأنه ما بنقدر ناكل أي لقمة رز عليها بهارات أو حتى الماجي أو أي شيء. فبالصفة كمان إنه أنت عندك في عايش في غير إنه الكوست عالي وعندك أوجاع بسبب إذا صار في عندك تلوث، كمان أنت مضطر إنك تعيش في عزلة عن المجتمع اللي حواليك، إنه أنت بدك تروح بدك تاخذ أكلك معه. هلا هاي جزء بسيط عن يعني الشغلات القيد الانجاز. الحمد لله احنا حكينا انه وقعنا مع وزاره التربيه والتعليم، وفي كان مع وزاره السياحه، وهلا في بعض المدارس الحمد لله مشكوره صارت تحط خالي من الجلوتين موجوده بالمقاصف، ودليناها على اصناف يعني سعرها كثير بسيط انه يقدروا يوفروها للطلاب. وهي صارت يعني صراحه تخفف من التنمر، لانه اغلب الاطفال بيعانوا انه ليش انت ما بتشتري زينا من المقصف، شو ما معك مصاري، ليش انت خبزتك بتفتفت، ليش انت كذا. فكمان التنمر حتى احنا ككبار، ليش مثلا ما بتاكلوا من عندي، شو مش عاجبك الاكل. فلا خففنا عنهم جزئيه انهم بيتعرضوا للتنمر بانه توفير اصناف خاليه من الجلوتين في المدارس. وهون الحمد لله الدول العربيه احنا قدرنا نوحد جهودنا معها، وهون كان لقائنا مع وزير السياحه سابقا كمان للشغل على موضوع الاصناف الخاليه من الجلوتين. ايش التحديات اللي بتواجهنا؟ ما في سجل وطني للاسف حاليا لدى وزاره الصحه فيما يخص السيلياك، ما في. وعشان هيك احنا عملنا البطاقه عشان نقدر نعمل تعداد للمرضى. يعني احنا وصلنا 5000 وشوي خلال سنتين. امبارح كمان عم بطلع من 31/12 لغايه 25/2 67 شخص تشخص جديد. يعني معدل، يعني احنا يوميا بالعاده يعني بالايام الدوام لو انسى الخميس الجمعه والسبت عندك من 2 ل3 يومي عم بيتم تشخيصهم. فمش انه هو مرض بنتشر، لا، ولكن صار عمليه تسريع في التشخيص، لانه صار في بعض الاطباء مش كلهم صاروا يطلبوا فحوصات السيلياك وفعلا يساعدوا في التشخيص بشكل اسرع. ارتفاع الاسعار والضرائب والجمارك، اذا عندنا هون حدا بالجمارك كمان بتمنى انكم، انا اجيت مره ومرتين وثلاثه صراحه على الجمارك، بس توصلوا اذا وصلتكم المعاناه اللي احنا عم نعيشها توصلوا صوتنا بطريقه اوضح، ممكن قدرتوا يعني تساعدونا بهاي الشغله. زي ما حكينا صعوبه التمييز في بين السيلياك وحساسيه القمح. للاسف بعض الاطباء لما المريض يتحمى ترجع الاهداب بتنقم وكأن شيئا لم يكن. سبحان الله، يحيي الله العظام وهي رميم، ما كأنها ما تضررت. بعض الأطباء يعني أطباء جهاز هضمي بيحكي للمريض أنت طبت ارجع كل عادي. وهون مصيبة المصايب، لأنه هذا مرض حكينا ما في منه شفاء. هو تحسن لأنه التزم بالحمية، ولكن مجرد ما يفك الحمية رح يرجع ينضر. مش ضروري ينضر خلال سنة وسنتين، لأنه أهدابه رجعت طبيعة. لبال ما يرجع يصير الضرر بالأهداب رح ترجع تبين عليه الأعراض. ما في دعم للمصابين للأسف من أي جهة حكومية، وهذا بسبب أنه صعوبة في التزام بالحمية. قبل شهرين توفى، أنا بضلني أسميه طفل لأنه بعتبرهم الأولاد يعني مهما كبروا بضلهم أولادنا صغار، 17 سنة، توفى طالب توجيهي بالزرقاء لأنه أهله وضعهم المادي ما قدروا يوفروا له الأصناف الخالية من الجلوتين. مهما إحنا حاولنا نساعد ما رح نقدر نساعد كل الأشخاص. إحنا بالأخير جمعية خيرية وكلنا متطوعين الحمد لله، يعني قائمة على التطوع البحثي، فمهما حاولنا نساعد ما كنا قادرين نساعد بالشكل المفروض. يعني قبل ما يتوفى تخيل بأسبوع كان يقول لها لأمه يعني ماما أنا حاسس حالي ميت بس من نفسي جيبي لي راس أبو العبد. وفعلا يعني هو ما في أسبوع وخلص يعني الله يرحمه يا رب ويغفر له. زي حكينا ارتفاع الأسعار وما في داعم للمصابين وما في سجل وطني. هاي من ضمن الشغلات اللي كمان لازم نميز عليها. هذا منتج خالي من الجلوتين، خليط دقيق ناعم خالي من الجلوتين، ولكن يحتوي على نشاء القمح خالي من الجلوتين. هلا يحتوي على نشاء قمح خالي من الجلوتين، فهو لمصاب السيلياك أنا بالنسبة لي آمن، ما عندي مشكلة. بس إذا المريض مش عارف حاله هو حساسية قمح ولا سيلياك، فهو يعني أصلا مش رح يعرف حاله ياخده ولا ما ياخده. لأنه هون الأطباء يعني هاي من شهادة أطباء، المريض المذكور آلاه يعاني من مرض حساسية القمح بين قوسين السيليك ديزيز. طب ما هذا مرض وهذا مرض، يعني هاي مصيبة، وهي بحاجة إلى المتابعة. يعاني المريض المذكور آلاه من حساسية القمح وسوء الامتصاص الناتج عنها وهشاشة العظام. حكينا حساسية القمح ما بتؤدي لتلف الأمعاء، فبالتالي ما رح تسبب هشاشة عظام. فلازم المريض يكون عارف فعليا هو ايش تشخيصه، لأنه بنرجع نحكي بيجوا بيناقشونا إنه حساسية القمح طب ابن جيراننا طاب ليش أنا ما بتحكي لي ما رح أطيب؟ لأنه أنت سيليك هو حساسية قمح. هاي حبيت أختم فيها محاضرتنا. بنت جديدة تشخصت اسمها زينب، رسمت حالها قبل ما يتم تشخيصها دموع أنا قدامها انها بس تاكل حاطه ايديها على بطنها انها بطنها بوجعها، وهون كاتبه خالي من الجلوتين. صارت مبسوطه وهيك، وهلا بتقول لي انا بدي اصير دكتوره لان انا دكتور كثير، يعني هي اقصر وحده بنات صفها. فكمان موضوع انها اقصر وحده من بنات صفها تنمر صراحه، الله يعينها عليه. فهون هي مبسوطه بدها تصير دكتوره ان شاء الله بس تكبر عشان تسرع في عمليه الجلوتين. ويعطيكم العافيه وشكرا لكم وسامحونا طولت عليكم.
راح يتم عمل جلسة نقاشية حول تعزيز تحليل الجلوتين وإدارته في المنطقة العربية من خلال ربط العلم بالمواصفات وزيادة الوعي. هتكون الجلسة بإدارة رئيس شعبة التحاليل والفحوصات في المختبرات العسكرية المقدم المهندسة أروى الحمايدي. تفضل مشكور. الزملاء المعنيين بالفقرة ممكن تفضلوا لعنا. دكتورة روحية، دكتورة آية، تفضلوا. زميلي مصطفى، عابدة. بسم الله الرحمن الرحيم. السادة الحضور، شركاء الأفاضل، زملائي الأعزاء، زملائي الخبراء، ممثلين الهيئات الرسمية، أصحاب المراتب الاعتبارية والأكاديمية، مرحبا بكم وأرحب بكم أجمل ترحيب. المقدم أروى الحمايدة، ممثلة المختبرات العسكرية لمراقبة الجودة. أهلا وسهلا فيكم مرة ثانية. من هذا المنبر في عام 2024 انطلقنا ولله الحمد، كانت الانطلاقة مع زملائي الفريق المتكامل. خليني أوضح لكم شوي شو عملنا بال 2024. 2024 كنا زي الأطفال الصغار بنرسم خارطة طريق. كل واحد طبعا موجود يعني مع حفظ الألقاب، كل واحد في علمه ملك. حاولنا كل واحد يمسك قلم وورقة ونرسم خارطة للطريق. خارطة الطريق وزعنا عليها الأدوار. بعد ما وزعنا إحنا الأدوار رتبنا أولوياتنا، أنا كمؤسسة عسكرية إلى أولوية، زميلي إلى أولوية أخرى. فحاولنا كيف البازل نعمل هاي الأدوار ونرتبها لحتى نرسم خارطة، نبلش منها خارطة تكون صحيحة. توجنا هذا العمل في 2024. كان فريق ترفع له القبعة. زملائي طبعا أكيد قسم الأحياء المجهرية في المختبرات العسكرية، المواصفات والمقاييس، الجي فورس، وأكيد الاي او اي سي القسم العربي. بحييكم مرة ثانية. هذا كان إنجازنا في 2024. رسمنا خارطة الطريق. ما بعد ذلك شو الخطوة الثانية؟ الخطوة الثانية 2025 بلش ينولد هذا المشروع ويرى النور. صار مشروع موجود على الأرض، معترف في هذا المشروع، إله وقع على الأرض وهو بيمشي. طلعنا من مرحلة إنه إحنا نخطط، الآن لازم يكون لنا خطوات ومسموعة وبترند في إذن كل واحد مهتم. صرنا نبلش يعني أهدافنا بال 2024 صارت أكثر وضوح. صرنا نعرف شو إحنا بدنا. زمان كنا شوية يمين ويسار، هلا عرفنا إحنا شو بدنا. صرنا نجمع بيانات استهلاك للمرضى، صرنا ندرس شو هي الاكسبوجر اسسمنت، صرنا نعرف ونتحسس النقاط الحرجة اللي احنا لازم نبلش فيها. طبعا أنا في أي منبر بكون فيه دائما بفتخر إنه أنا بنت المؤسسة العسكرية، من عائلة عسكرية، وأنتمي لمختبري اللي تابع للقيادة العامة. تعلمنا بالجيش إنه إحنا نكون دائما رؤيتنا رؤية شاملة، وهاي الرؤية تعلمناها من جلالة القائد الأعلى. لما إحنا نظرنا لموضوع مرضى السيلياك، أبدا أبدا ما كانت الرؤية، ما رفضنا كمختبرات عسكرية بقيادة مدراءنا، رفضنا أن ننظر لهذا الموضوع وكأنه رؤية تقبل التجزئة. هذا الموضوع هو موضوع ورؤية كاملة متكاملة لا تقبل بأي حال من الأحوال التجزئة. كيف يعني؟ احنا يمكن تخطر في بالكم زي ما تفضلت زميلتي واستاذتي واختي عابده القيسي، انا ممتنه لك باي ذا واي، يعني انت قارب النجاح لحضرتي. ال ال يمكن تعتقدوا انه البدايه تكون موضوع اجتماعنا اليوم هو يبدا من العيادات. لا، بتكونوا غلطانين. البدايه بتكون من العياده، من عند الطبيب اللي بيشخص صح عياده الجهاز الهضمي. بيترك الطبيب ينطلق الى الحياه. مين بيتلقى هذا المريض؟ يعني في أحضان مين يروح هذا المريض؟ إذا ما كان في وعي في المؤسسات، في المواقع عمله، هو ما استفاد أبدا من تشخيص الدكتور. الوعي لازم يكون محاط بهذا المريض من وين ما كان. بعد ما شو الفائدة لو كان أنا مشخص صحيح والوعي اوريدي موجود في الأفق اللي أنا موجود فيه، ويا سلام ما فيش أدوات مخبرية، ما في طرق تحليل، استفدنا إشي؟ ما استفدنا إشي. إحنا بنواكب العلم، بنشوف إيش طرق التحليل آخر أبديت. طيب، وأوجدنا طرق تحليل.
شو فائدة إذا ما كان في regulations، مؤسسة المواصفات والمقاييس، الغذاء والدواء كانوا الداعمين، شو الفائدة من كل هاي المسيرة إذا ما توجت هاي المسيرة كلياتها بتشريعات نضبط فيها كل من تسول له نفسه إنه يتاجر باحتياجات مرضى السيلياك. المنتجات زي ما تفضلت زميلتي عابدة هي موجودة في كل مكان، ولكن يعني من أمن العقاب أساء الأدب، العفو، يعني لأنه ما كان في regulations. بس الحمد لله ولله الفضل، يعني أفضل إنجاز كان بال 2024 إنه صار في تشريعات إحنا نمنع إنه أي حدا إنه يتلاعب تحت مرضى، يعني رعاية مرضى السيلياك، إنه يتلاعب بأي منتج ويسمح لنفسه ويمتلك الحق إنه يدمغ هذا اللوجو وهو خالي من الجلوتين على أي مادة غذائية ممكن تخطر في بالكم. بعيد وبكرر إنه أنا بفتخر إني أنا بالسلك العسكري نظرتنا كما تفضلت زميلتي عابدة كانت لموضوع حساسية القمح، أبدا ما كان موضوع إلا إنساني بحت. بدي أعيد وأكرر إنه صحة الإنسان يعني أغلى ما نملك. صحة الإنسان أبدا ما هي رفاهية، هي احتياج وهي حق وهي مطلب. ومن هنا كان الإيمان الكامل من المختبرات العسكرية إنه إحنا ننطلق بهذا المشروع ونكون نواة وين ما كنا، إنه إحنا موجودين على الأرض. يعطيكم العافية. بدي أرحب بالفريق، زملائي والخبراء والداعمين بكل المقاييس. يعني نبلش ببروفيسور سام، منظمة المنظمة العالمية لعلوم تشريعات الأغذية، القسم العربي ال AOAC. زميلي مصطفى من المواصفات والمقاييس. عابدة أشهر من أن تعرف، رئيس جمعية رعاية مرضى السيلياك. دكتورة روحية من وزارة الصحة. دكتورة آية من جامعة البتراء، ودكتورة أنفال من العلوم التطبيقية. أنا حاولت يعني بس أقدم لكم يعني بريف صغير وين كنا وين صرنا، حتى تكون هي بداية ونواة لانطلاق حوارنا مع زملائي. بدي أبلش بحضرتك بروفيسور سام. يعني هلأ سمعنا يعني عروض تقديمية من منذ الصباح، الصراحة عروض يعني كانت ذا قيمة، تناولت يعني كل جوانب اللي بتخص مخاطر التعرض إلى الجلوتين. وجهة نظرك يعني من باب إدارة المخاطر، ما هي الإجراءات الأكثر أهمية يجب اتخاذها وتكون على الفور، يعني إلها الأولوية لضمان تنفيذ الفعال لهذا المشروع؟ شكرا أولا على يعني كل الجهود التي تم بذلها من قبل المختبرات العسكرية ومن قبل كل الزملاء في الأردن على إطلاق هذه المبادرة، وأيضا على كل ما تم تقديمه من قبل الأخت عابدة وكل من يعمل مع عابدة حاليا لتوفير غذاء آمن للمصابين بالسيلياك في الأردن وفي المنطقة العربية. طبعا يعني لما نأخذ مرض السيلياك والذي هو يعني مرض متصل بغذاء، يعني هو غذاء، وهذا الغذاء يعتبر سليم لأغلبية الأشخاص، ولكنه بمحتواه يعتبر غير آمن لفئة معينة. ولما يكون المرض المتصل بهذا الغذاء هو مرض ممكن أن يؤدي إلى آثار مزمنة، يعني it's a chronic effect، ليس فقط إنه الحالة هي حالة إصابة عند الأكل فقط، لكن الأمر ممكن يعني لما يكون مريض، وده يعني تابع لعدد من الدراسات، لما يكون هناك تعرض ولو لكميات ضئيلة التي من الممكن أنها لا تتسبب حتى في أعراض ظاهرة، ولكن المريض يعني يتعرض لذلك، فهذا ممكن أن يؤدي كما قلنا إلى آثار تغذوية وإلى حتى لا قدر الله إلى سرطان أيضا. فمرض مزمن، مرض ليس له للأسف أي علاج حاليا، فالوسيلة الوحيدة هي وسيلة وقائية. فالوقاية هي الآن يعني هذا المبدأ الأساسي الذي يجب أن نعتمد عليه في أي عمل لإدارة المخاطر.
وهنا الوقاية ممكنة، لأنه يعني إمكانية أن المريض لا يتعرض لمتبقيات الجلوتين ممكن كيف؟ أولا في أن يكون هناك توفير لغذاء آمن، يعني غذاء ليس متواجد فيه متبقيات الجلوتين، لأنه لو لا يكون هناك أي توفير غذائي فهنا يعني سيصبح خطر آخر وهو عدم الأكل and it's not possible. فيجب أن يكون هناك توفير للغذاء. المجال الثاني لإدارة المخاطر هو أن الغذاء المتوفر يجب أن يكون معروف للمريض أو لأهله، وأيضا يجب أن يكون آمن. يعني لما أنت مصنع غذائي أو موفر غذائي تقول أن هذا الغذاء ممكن أن يكون موائم لكي تقوم بعملية إدارة مخاطرك، وهي أنك تجتنب الجلوتين، فيجب أن تستفيد. والاستيفاء بذلك يأتي الآن، يعني هنا أتينا بالمبادئ. المبادئ الأساسية هو العمل على إنفاذ الوقاية، عدم استهلاك شيء يحتوي على الجلوتين، توفير الغذاء، ثم بعد ذلك القيام بكل الإجراءات التي تسهم في أن يكون هذا الغذاء غذاء آمن ومعروف للسيلياك. طبعا ممكن أن نتحدث لمدة ساعة حول كل الإجراءات التي يمكن أن تؤخذ في هذا المجال. هي عمليات، طبعا إجراءات لإنتاج الأغذية بطريقة تجتنب إدخال الجلوتين، تقوم بأخذ الإجراءات إذا تم التعرف على الجلوتين بإقصائه في أي نقطة من السلسلة الإنتاجية للغذاء، أخذ الإجراءات أيضا لأن يكون الغذاء معروف لدى المريض بالسيلياك، لأنه لو لا يكون معروف له فكيف يمكن أن يستهلكه. وطبعا هذا أيضا يجب أن يتزامن مع أن البيئة التنظيمية يجب أن تكون ممكنة لذلك، ممكنة بحيث أن هناك مواصفات واضحة، هناك اشتراطات إنتاجية واضحة، هناك أدوات أيضا للإنتاج وحدود يمكن قياسها. طبعا. فممكنات هذه تعتبر من ضمن الممكنات، أدوات التي تمكن من التحقق من أن ما تم القيام به لإقصاء الجلوتين هو فعال، يعني ينتج ما نصب إليه. من ضمن ذلك الأدوات التحليلية من ضمن ذلك. نعم، يعني أنت أكدت ما سبق وتحدثنا فيه، هي الرؤية شاملة لا تقبل بأي حال من الأحوال التجزئة. كل واحد فينا إذا اشتغل في موقع، وأبدا إذا يعني إحنا كلنا ما تساندنا وسدينا ثغرات اللي موجودة في أي مكان ثاني مستحيل إنه نتقدم الأمام. يعطيك العافية بروفيسور. زميلي مصطفى من جسمه مؤسسة المواصفات مقاييس، تفضل. بدي أسألك بالنسبة يعني محور حديثنا، مؤخرا تم يعني التشريع من قبل مؤسستكم انه دمغ اي منتج خالي من الجلوتين صار يعني من ضمن التشريعات ومن الاشتراطات الزامية التطبيق. حدثنا اكثر عن هذا الانجاز، يعني من وين بلشت وايش كيف انتهى، كيف تبلور هذا الانجاز؟ بسم الله. في البداية بحب أشكر المختبرات العسكرية، بحب أشكر الدكتور صموئيل، الدكتور أمين، وكان لي الشرف إني أكون أحد الأشخاص اللي تلقوا التدريب. زي ما تفضل الدكتور أمين في الصباح قال إنه في الأردن سووا تدريب، وفي عمان إحنا تدربنا في المختبرات العسكرية على جهاز على الإلايزا، وعرفنا قدرنا نشخص الجلوتين عن طريق الإلايزا. في البداية بدي أحب أحكي إنه مؤسسة المواصفات المقاييس هي الهيئة الوطنية للتقييس في الأردن. شو يعني التقييس في الأردن؟ يعني هي المسؤولة عن وضع المواصفات الأردنية أو القياسية الأردنية. طبعا هاي المواصفات يتم وضعها من خلال لجان. هاي اللجان أعضائها بيكونوا ممثلين من الجهات المعنية في موضوع المواصفة. فمثلا احنا في المواصفة الخالية للجلوتين كان معنا ممثلين عن جمعية مرضى السيلياك ديزيز،
كان معنا من الغذاء والدواء، الجمعية العلمية الملكية، كان معنا من وزارة الصحة. هذول الجمعية عملنا مشروع مواصفة، مواصفة أردنية قياسية، بحيث أنها تكون تعنى بالأغذية الخالية من الجلوتين. تم الموافقة على هذا المشروع، ووافق مجلس إدارة مؤسسة المواصفات والمقاييس تاريخ 2/9/2024 على مشروع المواصفة اللي كانت رقمها 2385 على 2024. وتم اعتمادها إلزامية كقاعدة فنية إلزامية التطبيق ابتداء من 1/1/2025. طبعا القاعدة فنية يعني إلزامية التطبيق، مواصفة غير إلزامية إذا كانت غير إلزامية، ولكن المواصفة الخاصة في الأغذية الخالية من الجلوتين صارت قاعدة فنية وهي إلزامية التطبيق. من أهم شروط أو البنود هاي المواصفة، كان في عندنا أول شيء في المواصفة أو في القاعدة عرفنا الأغذية الخالية من الجلوتين بطبيعتها، عرفنا الأغذية الخالية المنزوعة الجلوتين، عرفنا فيها الأغذية التي تحتوي على تركيز منخفض أو قليل من الجلوتين، ووضعنا اشتراط لكل نوع صنف من هاي الأغذية، فبحيث وضعنا اشتراط إذا كان الأغذية خالية من الجلوتين لازم أن لا يحتوي أو لا تتعدى محتوى الجلوتين على 20 BPM اللي هي مايكروغرام لكل كيلوغرام. وإذا كانت الأغذية عبارة عن خالية من منخفضة التركيز من الجلوتين أن لا يزيد المحتوى على 100 BPM أو 100 ملي جرام لكل كيلوغرام من الجلوتين. طبعا هاي الجزء الأول من القاعدة. الجزء الثاني على بطاقة البيان كانت، فبطاقة البيانات كانت ملزم إنه كل سلعة إنها تكون محطوط عليها لوجو، سواء كانت خالية أو منخفضة، يعني لازم يكون واضح على السلعة إنها هي خالية من الجلوتين، بحيث إنه يكون اشتراطها 20 BPM، أو تكون منخفضة التركيز وبحيث إنها تدخل على اشتراطات 100 BPM. هسه بالنسبة لإجراءات الفحص، طبعا كمواصفات ومقاييس احنا الى الان اشتغلنا مع الدكتور امين، والدكتور امين وجهنا على شركه البيورام او البيوفار، وتواصلنا معهم ودلونا، هم واصلونا مع الاخت ندى من الجرين فيجن اللي هو وكيل الجهاز او وكيل الكيتس في الشرق الاوسط، وقاعدين احنا ان شاء الله خلال فتره قريبه راح يكون هذا الفحص موجود في المواصفات والمقاييس. الان هذا الفحص موجود في المختبرات العسكريه، موجود في الغذاء والدواء، موجود في الجمعيه العلميه الملكيه، وبالتالي احنا الان صارت الزاميه. وهذا كله احنا بشكل عام القواعد الفنيه او لما نيجي نحط المواصفه القياسيه الاردنيه، دائما احنا في عندنا 3 شغلات رئيسيه بيكون في بال اللجنه، او 3 معايير. المعيار الاول اللي هو صحه المواطن، ومدى انها تكون هاي السلع غير ما تكون خطيره على صحه المواطن وسلامه المواطنين. المعيار الثاني اللي هي تكون موائمه المواصفه الاردنيه مع المواصفات الدوليه والوطنيه. المعيار الثالث اللي هي ازاله العوائق للتجاره وللسلع، بحيث انها تصير سهوله تنقل السلع بين الدول. فاحنا ان شاء الله يعني احنا الحمد لله صارت الزاميه من 1/1/2025، والجهات الرقابيه في الاردن الان صارت تمشي على المواصفه تبعتنا وعلى اشتراطاتنا، وان شاء الله الامور تكون في الخير واحسن وللافضل. يعطيكم الف عافيه، شاكرين جهودكم. زميلتي عابدة، تفضلتي أنت وأسهبتي في اللي تفضلتي فيه بالسلايدات، بس حاب أعرف من حضرتك يعني إيش مبادراتكم الحالية، يعني اللي أوريدي أنتم عملتوه ما شاء الله، يعني يشار له بالبنان، لكن الآن ما هي أولوياتك؟ إيش المشاريع الحالية اللي أنت بدك تعطيها الأولوية؟ يعطيكم العافية. لا، أول شيء طبعا بتشكر كمان دكتور سام ودكتور أمين والمختبرات العسكرية على تشبيكنا مع دكتور سمعت. إن شاء الله رح يكون في إطلاق مشروع رح يعني بالتعاون مع الجي فورس لفحص الأغذية الموجودة بالسوق عشان نتأكد إذا هي فعليا خالية من الجلوتين أو لا. رح نحكي عن الأغذية العادية اللي إحنا كمصابين باستمرار إحنا عم نتناولها، بالإضافة إنه إحنا مستمرين إن شاء الله بحملات التوعية والتشبيك كمان إن شاء الله مع حكينا المؤسسة الاستهلاكية العسكرية نستمر
في نقل هاي التجربة فيما بعد. مع وزارة الصحة إن شاء الله كمان عم نتأمل أنه يكون في اعتماد أو أنه تبني موضوع سجل الوطني أو ملف السيلياك، على أساس يكون في أرقام مدروسة على أرض الواقع تعكس بالفعل حجم المعاناة اللي المصابين عم بيعيشوها بشكل يومي. بالتوفيق إن شاء الله الله. يسعدك. دكتورة روحية، دكتورة روحية من وزارة الصحة، سؤال لحضرتك. يعني زي ما احنا بالعروض التقديمية شفنا أنه مرض السيلياك هو مرض يعني استحالة الشفاء منه، وهو مرض وراثي ويسبب يعني يثقل كاهل المريض وأهله، و يعني أحيانا يعني أرباب عمل بيغيروا بحيثيات منطقة العمل، بيكون أنا بحاجة هذا العامل، أنا بدي هذا العامل، بدي أغير بالإجراءات كرمال انه يضل عندي هذا العامل، كرمال انه انا ما يتغيب عن العمل، لانه اقل تعرض بتلوث مقصود او غير مقصود ممكن يتغيب العامل عن العمل 4 ايام. سؤال حضرتك، يعني ما دوركم كوزاره صحه تحديدا قسم السياسات وبرامج التغذيه في اطلاق الوعي ويعني عدم وجود ضبابيه في هذا الموضوع؟ أول شيء شكرا لكم كثير، وبدي أكد على كلام الدكتور سمائيل. دور الوزارة يبدأ من دور الوقاية من الأمراض بشكل عام، خاصة قسمنا له دخل كثير بالوقاية من الأمراض غير السارية ونقص المغذيات الدقيقة، بالإضافة إلى الأمراض الوراثية لأنها أصلا تقع تحت قسم أو مديرية الأمراض غير السارية. وإحنا في عنا قسم أمراض وراثية، ويمكن الكل بيعرف إنه في عنا مرض الفينيلكيتونيوريا. يعني هذا لأنه الأعداد قليلة، والصراحة إنه من الموازنة العام الخاصة لوزارة الصحة بيتم تأمين لهم الحليب، وبيتم لهم تأمين الطحين، وفي بعض الحالات لأنه هو فري جلوتين بعض العائلات بتعطيه لفرد من العائلة ممكن يكون عنده صحيح. السيلياك. طبعا هذا لأنه علاجهم فقط هو الحليب. نعم. ويسمى غذاء علاجي. هلا بالنسبة للأمراض الثانية زي ما قلنا احنا بنركز أكثر شيء على الوقاية من البداية على مستوى الرعاية الصحية الأولية، اللي هي أول ما بيتلقى فيها المريض اللي هي أي معلومات مفيدة ممكن تساعده في الوقاية من المرض. طبعا احنا في سنة 2023 وانطلاقا من هذا المبدأ أطلقت وزارة الصحة قسم سياسات وبرامج التغذية الاستراتيجية الوطنية للتغذية، طبعا بالتعاون وبالشراكة مع جميع القطاعات الموجودة بالأردن وبالمؤسسات الحكومية والغير حكومية. كان يعني نوضع فيها 6 نهج من الاستراتيجيات والسياسيات. أول نهج كان في هاي السياسة اللي هي توفير منظومة صحية لتغطية صحية شاملة تشمل خدمات التغذية. فبنهاية 23 بلشنا ندمج خدمات التغذية في جميع المراكز الصحية الشاملة. الصراحة كان عندنا فقط 36 مركز اللي ممكن يتغطى بخدمات التغذية والمشورة التغذوية. نهاية 24 صار عندنا 92 مركز يقوم بالتوعية في مجال التغذية فقط. طبعا في عنا احنا برضو باثوي كيف طبيب الفاميلي ميديسن الموجود او الطبيب العام بيقوم بتحويل اي حاله ممكن يشك فيها الى اخصائي التغذيه. من هذه الحالات اللي ممكن تنكتب في تقارير اخصائي التغذيه السيلياك ديزيز. في بعدين كمان عندنا تدريب الكوادر على مستوى التغذية، يعني هم يعتبروا في ناس مؤهلة وفي ناس تم تجسير من خلال إنها كانت كوادر صحية وتم تجسيرها في مادة التغذية. فقمنا إحنا عملنا لهم تدريب يشمل جميع الأمراض وكيف طريقة الوقاية منها بما فيها الأمراض الوراثية لأنها هي بتخص شغلنا. في كمان زي معالي دائما بتوجه إنه أي حدا بيشتغل في مجال تقديم الرعاية يجب أن يكون على دراية وعلم ويساعد في تقديم المشورة الغذائية، يعني لو بمجرد محاضرة فقط. وبناء عليه كمان احنا وسعنا النطاق لأنه برضو السيلياك ديزيز ممكن يصيب في الأطفال في مرحلة مبكرة. والصراحة احنا نتائج الإحصاءات العامة كانت جدا صادمة إلنا، حيث أنه 16% فقط من الأمهات تتلقى مشورة التغذية من المراكز الصحية.
فإحنا وسعنا نطاق تقديم خدمة مشورة التغذية للأمهات لتشمل صحة المرأة والطفل، يعني كمان المديرية. فدربنا القابلات اللي هم دايركت كونتاكت مع الأمهات، على أساس أنه نحسن نسبة التغذية أو الممارسات الغذائية المثلى للأطفال، لأنها برضو بالأردن طلعت عنا واطية تقريبا 56%، وهذا مؤشر غير جيد يعني. وبناء عليه طبعا أصدرنا دليل مشورة تغذية الرضع وصغار الأطفال. بهذا الدليل حطينا كل المواد العلمية المبنية على أسس علمية وحسب توصيات منظمة الصحة العالمية. جزء من هذا الدليل كان في وحدة خاصة لتغذية الأطفال في حالات المرضية، جزء خاص للسيلياك ديزيز، على أساس إنه أي حدا بده يقدم مشورة أو بده يعمل محاضرة تكون المادة موثوقة ومعتمدة. بالإضافة إنه طبعا إحنا بنتواصل مع جميع القطاعات الأخرى أو المجتمع المدني زي جمعية السلياك، بنساعدهم في إعداد المادة، تطوير المادة، أفكار كمان في إصدار المنشورات التوعوية، على أساس تكون مو لفئة معينة، إنها تغطي جميع فئات المجتمع. كمان إحنا اشتغلنا مع المواصفات والمقاييس بطاقة البيان للعناصر الغذائية. يمكن تعرف حضرتك اللي هي كانت إلزامية، احنا بلشنا فيها من 2017. وفي معي زميلتي رولا من الصناعة، وبدي أشكر زميلتي المهندسة نسمة رئيس قسم المواصفات الغذاء. الصراحة إنه في تعاون من جميع الجهات، على أساس إنه هذه البطاقة هي أفضل أداة تثقيفية للمستهلك تعرفوا في مكونات الغذاء من الناحية الصحية، فهي بتدله على انه يختار الاغذيه الصحيه، خاصه اللي هي لها علاقه في الامراض غير الساريه. طبعا برضو كان لنا اجتماع بخصوص قبل سنتين، كان معنا اجتماع بالمختبرات العسكريه انه نسرع في عمليه اعتماد بطاقه البيان الخاصه بالفري جلوتين، وهي كانت مشكوره ومتعاونه وقالت انها هي عم تشتغل عليها. فالصراحه يعني الجهود من الجميع يعني. الله يعطيكم ألف عافية. خطر لي وحضرتك تتحدثي مع زملائي تشاركوني يعني سؤال لاني خايف انساه. هلا في حال انه احنا عملنا حمية قاسية، في شغلة لازم احنا ننتبه لها، انه احيانا لما بتدير انت بالك زيادة وكأنك تمسك العصا انت يعني من النص، يعني بتكسرها احيانا قد ما انت بتكون داير بالك تكسر العصاية معك. لما انت بتحرم مريض السيلياك لانه انت خايف، يعني اكيد هي يعني انه يكون على قيد الحياه، اكيد هي الاولويه الاهم. لما انا بقدم له وعي وبقدم له مواد غذائيه خاليه من الجلوتين، لازم ما ننتبه لشغله، يعني لازم ننتبه لشغله انه شو بالنسبه للاذر نيوتريانتس اللي احنا يعني غيبنا عنها. من هون انا بدخل لزميلاتي. مين حابه تبلش؟ الدكتوره انفال. من هون بلش معاكم انه انتم يعني جامعات لكم وقع ويحترم يعني رايكم وابحاثكم تترجم على ارض الواقع، يعني كل ما مخرجات من الطلاب والباحثين من الجامعات تترجم على ارض الواقع وتخدم مرضى السيلياك. تفضلي دكتوره انفال. انا بالبدايه بدي اشكركم على اليوم المميز، فعليا الموضوع كثير حلو، فعليا احنا كثير بحاجه له. اول بوينت لما نحكي عن الموضوع من ناحيه التوبك او شو هلا الابحاث فوكس على اي بوينت اساسيه. اول نقطه احنا بدنا نركز عليها nutritional value of the food، يعني احنا مش بس نطلع على الفود بس انه والله المحتوى للجلوتين له، لا بدنا نطلع على الاذر نيوترينت. يعني هلا في دراسه انتشرت الاسبوع اللي فات عم بتقيم different food item، عم بقيس انه والله اوكي الكونسنتريشن اوف جلوتين فيها نورمال. اوكي هلا بالنسبه للاذر نيوترينت، يعني شفت الدراسات انه نسبه الفايبر فيها مثلا اقل، نسبه البروتين فيها اقل. نعم. حتى نقدر بالتيست في كثير، في عندنا مصانع عم بتزيد نسبه شوجر اكثر، اي ساتوريتد فاتي اسيد عندي ايش اكثر. شكرا لك. فشافوا دراسات انه عملوا فول اب ستدي، فشافوا انه after 2 years الاشخاص عم بيزيد وزنهم من 20 الى 30%. اوكي في اشخاص بسبب الساتوريتد فاتي اسيد عم بيزيد الريسك لهم الهايبرتنشن. اوكي فاحنا بدنا نطلع على الفود مش والله بس من ناحيه جلوتين، لا بدنا نطلع على اذر عندي ايش نيوترينت. هاي نقطه. النقطه الثانيه لما نطلع على سيليك ديزيز، مش والله بس لا او سوري الجلوتين الاشخاص اللي معهم سيليك ديزيز، ممكن يكون مع other diseases like مثلا حكينا عن تايب 1 diabetes. اوكي ممكن كمان related للاشخاص معهم سيليك ديزيز، الاوتيزم،
نفس أمراض الشيء. الغدة الدرقية. يس، فكل هدول يعني في امراض تكون عباره عن complicated. اوكي، بنطلع على الفود از هول فود بالنسبه عندي ايش الديفرنت، عندي ايش النيوترينت الموجوده فيه. نعم. هاي من ضمن الاشياء الاساسيه. البوينت الاساسيه اللي ركز عليها كل الزملاء كمان التو بوينت الثانيين هو فود سيفتي لهدول الاشخاص، وكيف بدنا نعمل ديتكشن بطريقه تكون سبيسيفيك او سنسيتيف بكوست كمان عندي اقل. والشيء اللي حكت عنه الدكتور كثير عندي مهم هو عباره عن فود سكيورتي لهدول الاشخاص، يعني كل هدول الاشخاص لهم الحق يتوفر لهم فود ايتمز مختلفه بكوست معين. مشكلتنا انه اغلب الفود اللي بيكون ريتش او بيكون عندي جلوتين فري دايت هو كثير مكلف، مش بس ان جوردن، يعني باغلب دول العالم. فهلا عم بيركزوا على كيف بدنا نغير هذا الفود ايتم، نعمل ندخل فود ايتمز اقل سعرا. اوكي، حتى كل الاشخاص حتى لو كان الانكم تاعهم اقل يكون عندهم عندي فاريشن حتى يحصلوا على نيوترينت. شكرا جزيلا على سؤالك الرائع، وشكرا دكتورة على المداخلة. أهلا. شكرا للزملاء على المداخلة والاستضافة الجميلة. خليني أخذ منحى آخر بالنسبة للجامعات. الجامعات هم حاضنات الباحثين، وهم الحاضنات لكل شيء يعني جديد وبيساهم في خدمة المجتمع. وبنفس الوقت يعني في عنا ما شاء الله ست عابدة القيسي وإنجازاتها في الجمعية ووزارة الصحة والجامعات. الجامعات دورها الرئيسي هي تحتضن الأبحاث، تحتضن الباحثين لحتى نقدر نوفر ما يلزم لمرضى السيلياك. أول شيء الجامعات غير إنها انكوبيتر، هي كمان فيها كوادر، وهاي الكوادر بحاجة إنه هي كمان تعرف أكثر awareness. فممكن حتى الجامعات يكونوا كمان حاضنات للتدريب والتمويل وغيره. بالإضافة كمان بدي يعني أضيف نقطة سريعة. دايما الواحد بس ينهي التوك بيكون فيش معه كتير وقت وبعدها في غدا. اللي بدي أحكيه إنه الحمد لله جامعة البتراء وأكيد جامعات أردنية كثيرة، في جامعة البتراء حصلنا على جائزة المشاريع الخضراء في نبات السمح، وهو نبات صحراوي يتواجد في منطقة الجوف في السعودية وموجود عندنا برضه في الأردن. وهذا النبات عم نصنع منه منتجات خالية من الجلوتين. يتميز هذا النبات طبعا إنه هو عالي في البروتين وبنفس الوقت الألياف. والحمد لله طبعا في الجامعة الأردنية كمان براءات اختراع، وفي جامعات عديدة معنية. فأنا دائما بحكي لحتى يقدر الشخص أو نغير عنصر التغيير، لحتى يكون في عنصر التغيير لازم تتكاتف الجهود والتعاون زي اليوم العلمي واجتماعنا كلنا مع بعض اليوم. هذا دليل على الاهتمام بهذا الموضوع، وقديش انه احنا يعني في جهات اكاديميه، جهات اداريه، بوليسي ميكرز اللي هم صناع القرار. مش غلط لو كمان هاي الايام العلميه يتم حضورها، يطلع منها توصيات، يتم العمل فيها، تعميمها على باحثين، لانه الباحثين احنا متعطشين. يعني احنا بيكون بدنا نعرف اكثر وبدنا نشتغل اكثر وبدنا نساهم اكثر في خدمه مجتمعنا. وبالإضافة طبعا الريسيرش سيتويشن أو الوضع في البحث العلمي it is evolving، يعني هو عم يتطور في الأردن الحمد لله. وطبعا يعني زي ما حكيت في البداية الجامعات هي الحاضنات. وجود هيئات ممكن تتعاون مع الجامعات لحتى خلينا نحكي ننشر الوعي بطريقة أكبر وأفضل. مثل مثلا محاضرة ست عابدة اليوم عن حساسية القمح والسيلياك ديزيز، وكيف إنه نقدر نفرق ما بيناتهم. فهذا أنا برجع بسميه اللي هو الكولابريتيف يعني efforts، واللي هو إنه إحنا كلنا كهيئات سواء أكاديمية، إدارية، سياسية، حتى على مستوى الوطن نجتمع مع صانعي القرار. وبنفس الوقت لما نزيد إحنا خلينا نحكي الدورات ورش العمل، عم نزيد الوعي. و it is very important إنه إحنا لما نزيد هذا الوعي عم بيكون في عنا كمان زي outcomes أو نتائج، اللي هو إنه توصيات ونقدم على خطوات بتساعد مرضى السيلياك. هذا هو اللي عندي. شكرا جزيلا، يعطيكم العافية. يعطيك ألف عافية. بالنسبة لموضوع الوعي لمرضى السيلياك، يعني سبحان الله بيستوقفني كثير مواقف بتخليني يعني هيك أضرب بريك قوي إنه لا، الوعي منقوص لسه. يعني كل ما اكتشف الواحد إنه بيبحر في العلم بيكتشف إنه لسه بده يعرف أكثر.
في بعض المرضى زي ما تفضلوا زملائي، الأغذية الخالية من الجلوتين هي يعني أسعار المواد الغذائية اللي أنتم تتناولوها ضرب 6 بالمينيمم. مزبوط عابدة؟ يعني خبزة الحمام بدينار ونص. وين بأي دولة بالعالم لما ابنك كل يوم بده سندويشة حمام على الصبح بده كل يوم دينار ونص إذا عندك مصاب واحد؟ فأحد الأهالي كان إنه يلجأ بيحكي لا خلص أنا ما عندي هاي المقدرة، بدي أروح على الخيار الثاني خبز العدس. وأنا انبسطت يعني وأنا بتابع أمورها ومبسوطة. اكتشفنا شو؟ إنه الولد بعد سنة بياخذ يعني استهلاك عالي من البروتين، صار عنده نقرس. فتخيلوا يعني إنه الوعي لازم يكون دائما كامل متكامل. أنا بدي أمنع عنك شغلة، بدي أتأكد إنه أنت ما تجاوزت حدود في مكان آخر. يعني أنا بدي أكد وأتشكر كل حدا موجود عنا في القاعة. يعني شكرا لوقتكم الثمين اللي أعطيتونا إياه، خبراتنا. يعني أنا بمون على زملائي وشركائنا الاستراتيجيين إنه كل ما تم طرحه من توبكس من أفكار إبداعية هي يعني قابلة للمشاركة مع حضراتكم. يعني هيئاتكم الرسمية اللي أنتم حضراتكم بتمثلوها، شو ما وصلنا لنتائج وإن شاء الله رح نوصل لنتائج كلياتها يعني وكأنها بين إيديكم. يعني ما في أي يعني ما في صعوبة يكون لكم أكسس على أي معلومة من المعلومات الخبراء. مرحب في أسئلتكم ومرحب باستفساراتكم. بحب أسمع يعني الجمهور إذا في حدا عنده مداخلة أو شغلة. تفضلي تفضلي صفاء. ثواني مهندس صفاء إذا تكرمتي. لا لا صفاء مش شغال. نعم. السلام عليكم، يعطيكم العافية. صفاء الصمادي من المؤسسة العامة للغذاء والدواء. حابة أتكلم شوي، أحكي يعني مداخلة بدور المؤسسة العامة للغذاء والدواء في فحص الجلوتين والأغذية الخالية من الجلوتين. إحنا كنا يمكن من السباقين في مختبرات المؤسسة بإجراء رصد متخصص بالتعاون مع مديرية الغذاء في الفحص الأغذية الخالية من الجلوتين. كان يمكن ب 2018 أو 2019 هذا المشروع، وكان في منه نتائج، ولكن هاي النتائج ما تم استغلالها بالشكل الصحيح. وما كنا عارفين لأنه مواصفاتنا أو القواعد الفنية ما كان فيها ليمت للأغذية الخالية من الجلوتين أو قليلة الجلوتين. ولكن مع انطلاق المواصفة الجديدة بال 2024 هلا احنا كمؤسسة رح يتم تجميع بيانات للأغذية هاي، لجميع الأغذية الخالية من الجلوتين أو اللو جلوتين. اوكي، وراح يصير في عمليه تسجيل للمواد الغذائيه. هذا توجه المؤسسه، انه يصير في تسجيل للمنتجات الغذائيه هاي كمنتجات خاليه من الجلوتين او قليله الجلوتين. وعشان انه يعني خلص انه هاي لما تتسجل في المؤسسه كمنتجات غذائيه بيتم التعامل معها في الجمارك بطريقه اخرى وبنسب الاستهداف. فهذا توجه المؤسسه، وان شاء الله انه يعني يكون لها دور بانها هي يعني مؤسسة يعني لها regulatory authorities. فإن شاء الله إنه يعني رح نكون في تعاون بهذا الموضوع. وشكرا ويعطيكم العافية. العافية. إضافة للتفضل فيها بديتنا، إحنا في بدأ في الجمارك في عندنا نبات معينة للأغذية الخاصة. أنا بشكرها والله شكرا لها. أنا كنت أحكي بنفس الجزئية، مثل الأغذية الفري جلوتين تصنفت كأغذية لحالات مرضية خاصة تخضع لرسم جدول. وعندنا نفذ في البند 19 اللي بيخص المنتجات المخابز، البند 21 اللي بيخص بالأغذية الأخرى، وحتى للمشروبات المحتوية على جلوتين أو لا في نافذة خاصة للأغذية لحالات مرضية خاصة. وشكرا لك. يعني أنا للأمانة
بتمنى انه يصير في اصدار مثلا زي شهاده معينه انه هذا المنتج خاص او لا. في جزئيه ثانيه بس تحملوني فيها. لا بالعكس، خذ وقتك. الله يعطيك الصحه يا رب. في هلا في منتجات انتم بتستوردوها خاليه الجلوتين. نعم صحيح. تطلبوا شهادات معينه، احنا كدائره جمارك دائره تنفيذيه ودائره رقابيه، تجينا احنا مثلا تعليمات من الغذاء والدواء مثلا او من المواصفات والمقاييس انه الصنف الفلاني لازم يكون في معه مثلا شهاده صحيه انه في او ما. هل المنتجات الفري جلوتين في شهاده معينه مطلبها او في فحص معين احنا المفروض نوجه التاجر قبل ما نخلص على البضاعه؟ انا هذا اللي بيهمني، انه قبل ما يتم التخليص على البضاعه لازم يكون في اجراء معين انا اشتغله. انا كدائره جمارك شو الشيء اللي يعني اللي بتفيدوني فيه في الجزئيه هذه؟ حضرتك الغذاء والدواء المهندسة. هلا بالنسبة للفحص صراحة هو يطلب بالتعاون مع الغذاء والدواء، بتصير كمان بتحولها لمسرب أحمر هيك إذا صح التعبير. حضرتك المادة اللي حكيت عنها بالجمارك إنه يتم معاملته إنه خالي من ضرائب، أنا اطلعت عليها وكنت عم بناقش فيها، بس للأسف يعني اللي هو مش انتقاد، هو يعني الفكرة إنها تكون شيء إيجابي أكثر من إنه انتقاد أو ملامة. الفكرة إنه للأسف إنه بتم إعفاء مثلا طحين الذرة، ولكن الخليط مثلا الخليط الخالي من الجلوتين للأسف ما بيكون ذرة لحاله أو رز لحاله، يشترط إنه يكون خليط من ذرة ورز بالإضافة لمكونات ثانية، فهون لا يعفى. فنسبة الجمارك عليه مرتفعة، نسبة الضرائب عليه مرتفعة. حتى بالغذاء والدواء يعامل الأغذية الخالية من الجلوتين ضمن الأغذية الخاصة كمكملات غذائية، ولكن إحنا هي لا تعتبر مكمل غذائي، هي العلاج الوحيد والأساسي لمصابين السيلياك. ومشكلتنا كمان لا تكمن بالأغذية المستوردة، لأنه بالغالب الأغذية المستوردة في مصداقية بالتعامل. إحنا مشكلتنا مع الأغذية المحلية اللي يتم إضافة شعار خالي من الجلوتين على المنتجات حتى يزيد من بيعها، وللأسف ما بيكون مدرك شو يعني خالي من الجلوتين. يعني إحنا لما نتواصل مع المصنعين نكتشف إنه هو أصلا مش مميز الجلوتين عن الجيلاتين، مش مميز انه وين في تلوث، مش مميز انه التعبئه بتختلف. في مداخله عابده اذا سمحتي لي. هلا كونه احنا يعني فنيين وبنفحص مواد غذائيه في مختبراتنا، وقعنا بفخ انه تكون اللوجو يعني يخلو بطبيعته، نقطه انتهى، المنتج خالي من الجلوتين. احنا عارفين، احنا كناس يعني شغلتنا التحليل، نعرف انه الماده، يعني خليني احكي لك مثلا خلينا نحكي الشوفان خالي من الجلوتين بطبيعته، ولكن احنا كمرضى هل يسمح لنا بتناول الشوفان؟ اكيد لا. ليه؟ لانه هو اوكي خالي بطبيعته، ولكن الظروف اللي بيتم فيها زراعه القمح والشوفان والشعير كلها بتكون منظمه. البلد اللي متاكد تماما، البلد اللي بيصدر قمح بيصدر شعير وبيصدر شوفان. اي منتج بحاجتك بيستخدم القمح كرو ماتيريال بتصنيع مواده وعجائنه، اكيد اوريدي بيستخدم الشوفان. مين يضبط هاي العمليه؟ فهي صارت يعني العباره يعني شوي فضفاضه، مضلله وفضفاضه. احنا قلنا كمختبرات انه اوكي طبيعي يعني انه ما يكون في جلوتين، لكن في مصادر ثانيه رح تتجمع، رح تظهر بالفحص المخبري، وبالتالي يرسب هذا المنتج. تفضل اخ مصطفى. بدي اضيف بس بعد ما طلعت القاعده الفنيه الاردنيه، اكيد هسه لازم كل شيء بده يدخل لازم يخضع للفحص. وقلنا لكم احنا الفحص هو الايزا والاجهزه موجوده والجهات اللي الرقابيه موجوده وبتفحص. بالنسبه كمان زي ما تفضلت المهندسه انه اذا بما انه صار في عندنا احنا حدود واشتراطات للخالي وللقليل للو، صار عندنا بيقدروا كمان في الغذاء والدواء يعملوا سجل للاغذيه بحيث انه يزودوكوا فيها، بحيث انه زي ما بيطالبوا الجمعيه انه تخففوا عليهم الجمارك او تصير الامور اوضح، يعني تصير اوضح والاشتراطات اوضح بتكون. طيب سؤال يعني بعتذر. هو فقط يعني ربما إضافة هنا، إنه يعني سعيد جدا بكل الأفكار التي يتم يعني مشاركتها لتحسين جودة وسلامة الغذاء الخالي من الجلوتين، خاصة الآن مع إنفاذ القاعدة الفنية المتوجهة، لأن هناك قاعدة يعني هي إلزامية، فهناك عملية إنفاذ. فقط لكي يكون لنا تصور ربما جماعي وأن نواصل هذا العمل الجماعي، يجب أيضا أن نفكر في كل لما تؤخذ أو لما نفكر في أي قرار لإدارة المخاطر، يجب أن نأخذ بعين الاعتبار كل الأبعاد الممكنة وربما الانعكاسات الممكنة. فطبعا
عملية تسجيل أغذية هي من ضمن الأشياء أو من ضمن الإجراءات التي يمكن التفكير فيها لكي تسهم في تعريف الغذاء، وربما تسهم في أن الغذاء يكون آمن. إجراءات جمارك معينة ممكن أن يسهم في ذلك. لكن هنا يجب أيضا أن نفكر في ذلك. لو مثلا طلب أن يسجل الغذاء في الأردن، ويطلب أن يسجل في مصر، ويطلب أن يسجل في تونس، ويطلب أن يسجل في كل عملية تسجيل هذه تصبح تكلفة. من تعتقدون أن التكلفة سترجع على من؟ على المستهلك. فهنا يعني يجب علينا أن يعني ليش ما تكون الريجوليشنز، يعني احنا نكون قناة واحدة. اسمح لي أنا، بمعنى إنه التشريعات تكون موحدة. أنا الغذاء اللي بعتبره 20 هو مقبول في مصر، مقبول في أستراليا، مقبول في كندا، هذه تفتح لي الأبواب إني أدخل أسواق العالم. Exactly. فأي ثينك نحن الآن يعني نناقش إمكانية ربما إنشاء شيء عربي مشترك. لماذا لا يكون؟ يعني احنا شفنا اللوجو بتاع الOACS، الجمعية الأوروبية لحماية السيلياك. الأستاذة عابدة تعمل ما شاء الله مع مجموعة من الجمعيات العربية. هناك رابطة عربية لجمعيات حماية المرضى السيلياك في المنطقة العربية. فهناك إمكانية أنه ربما الرابطة بالتعاون مع هيئات التقييس الوطنية وهيئات تقييس إقليمية أنه يتم إنتاج ربما شعار موحد. نعم. في نفس الوقت أنه يمكن أن يكون هناك عملية التحقق قبل استعمال هذا الشعار، لكن التحقق بطريقة تسمح بأننا يعني نتأكد من استيفاء اشتراطات معينة. نعم. ولكن في نفس الوقت أن الإجراءات أو التكاليف، وخاصة لو يكون هناك تكاليف لكي يكون الغذاء أكثر أمان، هذا مفروض. لكن لو تكون هناك تكاليف خاصة إدارية والتي تؤدي إلى رفع التكلفة صحيح غير مبرر للمستهلك، غير مبرر، هذا يعني يجب أن نفكر فيه. لا أقول أنها ليست لازمة، من الممكن أن ممكن أن يعني يجب أن نستعمل من بعض هذه الإجراءات، ولكن لنفكر في ذلك معا، يعني بطريقة ربما إقليمية، خاصة وأن المنطقة العربية أعتقد من الناحية حتى من الناحية الطبية إلى غير ذلك، يعني البريفالنس تعتقد أنها أعلى كمنطقة، ليس فقط كبلد، ليس فقط يعني كأردن أو كفلسطين أو كمملكة عربية سعودية إلى غير ذلك، يعني كإقليم. هناك بعض الإشارات أو المؤشرات التي تؤدي إلى ذلك. فهنا يعني فقط ربما الدعوة لكي نواصل العمل المشترك. وأيضا يعني الإشادة بما تم القيام به ومن يعني إطلاقه من قبل الأردن كجهة رائدة، سواء كان ذلك جمعية حماية السيلياك، المختبرات العسكرية، المواصفات، هيئة الغذاء والدواء، إنه يعني هناك already مجتمع تعاوني متكامل هنا. ربما هذا سيؤثر على إنتاج مجتمع تعاوني إقليمي. ونعمل معا ربما ضمن خطة عمل ممكن أن نفكر عنها سويا بالمجموعة، ولكي نقوم بوضع ربما أهداف معينة، بما في ذلك ربما مواصفة عربية موحدة، شروط يجب الاستيفاء بها بطريقة موحدة، طرق تحليلية أيضا. يعني أنا كمنتج غذائي عربي كيف أعرف أن هذه الطريقة التحليلية هي طريقة تسهم في أنها تعطيني التحقق من يعني أنه خالي من الجلوتين من عدمه. فهنا عندنا ربما مسؤولية مشتركة مش مستحيلة يعني absolutely. وما بدأنا I think سيسهم فينا ولا تراجع. يعني يا حبذا يكون بين يعني بين لغة تخاطب ما بيننا إحنا يعني على أرض المملكة الأردنية الهاشمية، وكل من يساندنا في واجبنا تكون في أبجدية موحدة ما بين هاي الأطراف. بمعنى بقصد في كلامي إنه أنا لما بشوف هذا اللوجو في أي منتج في أي سوق في العالم، أنا بكون مطمئنة إنه صدر من
مؤسسة مشرعة وهناك مساءلة قانونية. واحكي لك حتى على مستوى انه انت ممكن انك تتناول هذا الغذاء لمجرد انك تشوف هذا اللوجو موجود يكون امن. حتى اللوجو موجود بعشرات الطرائق. انا يعني ما في تحديد انه كيف اعبر عن هذا الغذاء الامن. ممكن بلوجو، ممكن اعمل كروس على سنبله القمح، ممكن باي طريقه كانت تكون هاي يعني لغه موحده ما بيننا، وتشريعاتنا تكون واحده، وطرقنا نتفق على التراكيز اللي بتسبب لنا المشاكل. فبتخيل انه لما تتوحد القنوات هيك الامور كلياتها على مستوى تجاري وعلى مستوى صحي رح يعني تتسهل الامور. خطر في بالي المنتجات اللي بتكون less than 10، هي لمين موجهة؟ سؤالي يعني. اوكي اوكي. less than 10، انه يعني لانه احنا محكومين في ال20 فما يعني. يعني كما تم عرضه ال 20 بي بي ام لما تم التوصل اليه or celiac disease من كتركيز، يعني معتمد على شيئين، معتمد على تقييم مخاطر نعم الذي يهدف الى حمايه اغلبيه السيلياك. نعم. يعني 20 بي بي ام اعتمادا على البيانات المتواجده حول كيفيه تغذيه المصاب بالسيلياك يجعل او يوازي عملية حماية عدم الاستهلاك أكثر من 10 ملي جرام في اليوم. نعم. فيسيء هنا يجب التفريق ما بين ال 20 بي بي ام وال 10 ملي جرام في اليوم. 10 ملي جرام في اليوم هو كمية تعرض، وال 20 بي بي ام هو threshold للتواجد. لكن السؤال، هل ال 20 بي بي ام هذا صحيح يعني يحمي المنطقة العربية؟ وحقيقة أنا لسنا لنا الجواب حاليا. لماذا؟ لأنه ليس لنا بيانات كافية ما في داتابيس التي يمكن أن تعطيني هذا الجواب. طبعا 20 بي بي ام أحسن من لا شيء أكيد، ولكن السؤال هل 20 بي بي ام كافي؟ وبعتقد أنه ربما يجب علينا أن نقوم بأكثر يعني التحقق وإصدار بيانات في هذا السياق. بدي أسأل حضرتك، امبارح كنا نتحدث أنا وياك على ذكرتني لما إجيت أنت حكيت لي رح تجاوبني اليوم، اللي هي نسبة التعرض المسموح لها إحنا كمرضى سيلياك. طيب يعني لما أنا يعني بدي أتناول أكثر من غذاء من أكثر من مطرح، بدي أجمع كيف بدي أتعامل مع هذا الرقم؟ هل هو تراكمي أم هل هو بير 100 جرام بير دي؟ شكرا وشكرا على المحاضرة والبانل ديسكشن وكل النقاشات الممتعة والمشوقة والممتازة بهذا الموضوع. فعلا يعني إذا بنرجع شوي للمشروع يلي نحن عم نتحدث فيه كل هذا الصباح ونرجع لأساسياته العلمية بالتعاون مع كل الأفرقاء اللي ذكرناهم، مشروعنا هو إنه يقدر يغطي دايت متكامل افريج عم يتناوله مريض السيلياك من كل المصادر. ومثل ما نذكر تكرارا، المصادر يلي هي ليبلد جلوتين فري، وكل المصادر الغذائيه اللي هي تعتبر حكما جلوتين فري ولكن ممكن تكون ملوثه او معرضه لكروس كونتامينيشن. الهدف بس تجاوب على سؤال حضرتك بشكل سريع، انه نستحصل على فكره التعرض من اغلب المصادر العامه كرمال نقدر نجاوب على الاسئله يلي رجعت انطرحت كمان من قبل بروفيسور صامويل. السؤال الاول، هل مريض السيلياك يتعرض لخطر؟ وهذا الموضوع هو مقارنة مع ثريشهولد ال10 ملغ يلي تحدثنا عنه. ثاني جواب، هل ال20 ملغ بر كيلوغرام اللي بالمواصفة هي كافية؟ هذا رح نقدر نجاوب عليه من خلال نسب التعرض الاوكيرنس داتا اللي عناها، ولكن الأكثر من نسب الاستهلاك ونوعيات الاستهلاك، لأنه ممكن حسب الاستهلاك اللي عم يتعرض له مريض السيلياك، لو الغذاء هو بيحترم ال20 ملغ بر كيلوغرام سوف يعرضه لتعرض أكثر من المسموح صحيا. فهون ممكن نوصل للتوصيات تو ابديت الليمت يلي هي 20 ملغ بر كيلوغرام، ويلي ذكرها بروفيسور صامويل بدول معينة مثل أستراليا نسبة للاستهلاك تبعها. فإذا بتسمحي أروبيك، كمان عندنا بعض المشاركات من الأونلاين. نعم، أو نطلب من بروفيسور صامويل أو حدا قريب على الشاشة. صحيح، نقدر ناخذ سؤال أو سؤالين.
I think السؤال في الوسط هو ما هو المعيار الذي تم تحديد على أساسه يعني مليغرام بير داي ال 20 بي بي ام، يعني المستوى الآمن، وهو جرعة 10 مليغرامات جلوتين في اليوم. يعني هذه تعتبر جرعة آمنة، وعلى أساس ذلك اعتمادا على يعني دايت، معدل دايت للمريض مصاب بالسيلياك يؤدي انه 20 بي بي ام يكون يعني سيف، يعني يكون يعني ثريشولد امن. اذا المنتج الغذائي يحتوي على جلوتين وكتب في المحتويات يحتوي على جلوتين بدون تحديد الكميه، هل يعتبر المنتج صالح للاستهلاك الآدمي؟ اولا ربما هنا توضيح، يعني نعم من صحيح. ناحيه في تداخل. التوسيم. كلمة الجلوتين عادة لا تستعمل في توسيم المكونات، لأن الجلوتين لا يعطيني أي شيء. باي ذا واي الأرز فيه جلوتين، أوكي؟ يعني الجلوتين، the word gluten هو مجموعة من البروتينات، المجموعة من البروتينات التي مثلا في القمح عندنا مجموعة معينة برولامينز، عندنا في الشعير I think سيكالين. فكل مجموعة هي مجموعة بروتينات، لكن عندها جزئية مشتركة. الجزئية المشتركة هي أنها فيها بنتابيبتايد، مجموعة من 5 أمينو أسيدز، التي تساهم في أن المريض بالسيلياك بما أنه عنده جزء وراثي يتعرف على هذه الجزئية، ويؤدي بعد ذلك بعد يعني التعرف عليه إلى عدد من التأثيرات الفيزيولوجية التي تحدث لديه. فلا نستعمل في التوسيم التكويني للغذاء جلوتين، نستعمل قمح، شعير، يعني نستعمل المكون الغذائي الأساسي. حاب اضيف بالنسبه للاشتراطات انه ال 20 ملي بي بي ام وال 100 بي بي ام، احنا كمواصفات ومقاييس لما نحط المواصفه زي ما انا حكيت، قلت المواصفه لازم في 3 معايير رئيسيه. بهمنا امن وسلامه المواطن، فبالتالي احنا بناخذها في عندنا من الكودكس اللي هو الدستور الغذائي العالمي، بناخذها من المواصفات الاقليميه اللي حوالينا بحيث تكون المواصفه الاردنيه موائمه للمواصفات الدوليه والمواصفات الاقليميه. فبالتالي احنا هاي اخذناها من الكودكس. بضبطش مثلا اقول والله اجي احكي انه والله ال10 بي بي ام افضل، وانا بدي انا مور سيف للمواطن تبعي، هيك بلاقيش حدا انا استورد منه غذاء او انا اورد له غذاء. فانا دائما لازم تكون المواصفه تبعي والاشتراط تبعي موائمه للمواصفات الدوليه اللي حوالي والاقليميه. اشكرك. معنا اخ محمود اونلاين، ما بعرف اذا ممكن توصلوه معنا. أخ محمود تسمعنا؟ أخ محمود، يمكن فقدنا الاتصال، ننتظر. أخ محمود تسمعنا؟ السلام عليكم. السلام عليكم. مش سامع. السلام عليكم. السلام عليكم وبركاته. بشكركم جدا على المؤتمر الرائع ده. برضو كنت بسأل على 20 بي بي ام اللي هي نسبة تواجدها في الغذاء، وبرضه نسب التعرض ان حضرتك ان المفروض ما تزيدش عن 10 بي بي ام ده يوميا. ده مجمل، ده نقدر نقول المجمل اللي المفروض من الجلوتين. والسؤال الثاني، احنا في ظروفنا المصريه بس ازاي هل في امكانيه من الاختبارات تبقى سهله جدا وغير مكلفه، ان احنا نقدر نعمل تشيك بسرعه جدا، اختبار يبقى سهل وغير مكلف؟ سؤالين، السؤال الأولاني عن 10 بي بي ام و20 بي بي ام، والسؤال الثاني عن طريقة تقدير الجلوتين، وتكون طريقة سهلة وسريعة وما تاخدش وقت وتكون غير مكلفة. شكرا جزيلا على المؤتمر الرائع. اتفضلوا زملاء، مين بيحب يجاوب؟ في جواب بتكرر، يعني كيف هي احنا بنحط يمكن هو شبك معنا متاخرا، يعني مش غلط الاشتراطات كنا بنعتمد على الكودكس او الدستور الغذائي العالمي، وبنعتمد على المواصفات الاقليميه، وبحيث انها تكون موائمه وما يكون في عندنا او تكون سيف للمواطنين. بالنسبه للفحص
يعني لا مش عارف انه اذا هو بيكون سأل عن يعني هلا أخ سهل محمود سهل ولا رخيص مش عارف. أخ محمود إذا سؤال بسأل بس على احنا يمكن بنتكلم أخ عن اختراق الجلوتين سؤالك واضح أخ محمود، سؤالك واضح. بدي أجاوبك أنا بالنيابة عن زملائي. طرق التحليل هلا هي يعني حدث ولا حرج. بصفي إنه أنت كجهة بتصدر تقرير بمأمونية هذا الغذاء لمرضى السيلياك، يعني بصفي إنه هل أنت مستوى الدقة لفحصك. واحنا انت بتعرف انه احنا كل ما كانت الاكيورسي اعلى كل ما كان التقرير المخبري ذو قيمه. عندك طرق إلايزا تكنيك متاحة، عندك كتات سريعة. ويعني واكيد انت ما يعني بتعرف هاي النقطه انه الكتات اوكي سريعه ولكن بتكون ذات تكلفه عاليه. فالإلايزا هو الحل الاقل ثمنا واقل تكلفه. وبالنسبه للسؤال اللي سالته حضرتك بالنسبه للتركيز، بعيد وبجاوب حضرتك انه العشرة PPM هو التركيز الموصى به للمرضى اللي عندهم تحسس من الجلوتين لكن مش سيلياك ديزيز، وال20 هي لمرضى السيلياك. ومع زملائي الفريق اللي من الصباح شاركونا أفكارهم، إحنا بصدد أنه ندرس هل هذه القيمة ما تأثيرها على مرضى السيلياك، هل هي إحنا بحاجة إعادة النظر لهذا الرقم، شو أبعاد هذا الرقم. بتمنى أكون جاوبت حضرتك. حتى ستي بالنسبه للفحوصات يعني كمان انت مش بس الهدف اني اعمل الفحص، كمان الهدف انه انت نتيجتك كون هسه في صارت قاعده الزاميه وصار فيها مخالفات. يعني انا بكره المخالف بدي ارجع له بضاعته، ممنوع تدخل البلد. فهسه انا ما بزبط يكون عندي انا الفحص اكون غير موثوق النتيجه، فلازم تكون نتيجه موثوقه، في اعتماديات، في عندنا كنترولات شغاله، في عندنا مشاركات بينيه شغاله على اساس تكون نتيجتك تكون دقيقه ومعتمده. بكرر شكري العميق عن جد لكل حدا أعطانا من وقته الثمين، كل الهيئات الرسمية، كل أصحاب المراتب الاعتبارية مع حفظ الألقاب والأكاديمية، زملائي الخبراء. يعني العين مفتعلة على الحاجب، يعني أنتم أساتذتنا. بتشكر يعني الفرصة اللي خلتني أكون اليوم ما بينكم، وإنه نحتضن هذا المشروع. وإن شاء الله دائما بنكون يد واحدة ونتشارك كل معلومة وصلنا لها وما رح نبخل عليكم فيها. بكرر شكري وسعيدة جدا بلقائكم اليوم، يعطيكم العافية. ممكن نتصور معكم إذا تكرمتوا. أشكر المقدم مهندس أروى الحمايدة وجميع الأخوة الزملاء والزميلات الذين شاركوا في الجلسة النقاشية حول الجلوتين على المعلومات القيمة اللي قاموا بإثراها خلال الجلسة. والآن تحقيقا للأهداف المشتركة بين جمعية رعاية مرضى السيلياك والمنظمة العالمية لعلوم تشريعات الأغذية جي فورس في قطاع الجلوتين، سيتم الآن توقيع مذكرة تفاهم بين المنظمة العالمية لعلوم تشريعات الأغذية جي فورس وجمعية مرضى السيلياك وحساسية القمح. فليتفضل كل من سعادة البروفيسور سامويل جوتفغوا والسيدة قيسي للإمضاء على الوثائق.
استراحة الغداء راح تكون من الساعة 1 حتى الساعة 2 في قاعة فيلادلفيا في الطابق الأرضي. يرجى التواجد في القاعة قبل الموعد ب5 دقائق رجاء، يرجى الالتزام بالمواعيد.